السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا ومستمعينا الكرام، نحييكم من هنا من أرضية الميدان، حيث نبدأ معكم هذه التغطية الحية والمباشرة والاستثنائية لمهرجان التحدي. بالأمس أسدل الستار عن مهرجان بطولة كأس آسيا. اليوم في الفترة الصباحية ابتدأ مهرجان التحدي، والفترة المسائية هي ختام لهذا المهرجان الكبير. التوقعات والترشيحات على قدم وساق، الأسماء والشعارات تستعد لانطلاقة الفترة المسائية. الشوط الأبرز شوط السيف الفضي، ختام المهرجانات هنا في أرضية التحدي في ميدان الشحانية، ينطلق بعد ساعة من الآن. الترشيحات تذهب مع نوضل أبرز، والذيبة أيضا خطيرة، فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا ومستمعينا الكرام مجددا، كما يسرني أن أرحب بضيوفي أيضا هنا في الاستديو، بداية مع المحلل الفني لقنوات الريان الفضائية مبارك بن ترحيب. حياك الله يا أبو حمد. الله يحييك يا أبو ثامر، نرحب بك ونرحب بإخواننا الموجودين والمشاهدين في هذه الليلة الاستثنائية، والله إن شاء الله يوفق الجميع. اللهم امين. سعداء بتواجدك يا ابو حمد، ويستمر الترحيب مشاهدينا ومستمعينا الكرام بالمحلل الفني والخبير في مجال سباقات الهجن الشاعر سهيل الحبسي. حياك الله ابو مبارك. الله يحييك ابو ثامر، يا مرحبا. سعداء بتواجدك وانا اسعد طال عمرك. الله يحييك. ايضا المحلل الفني لقنوات الريان الفضائيه صالح الدعبه يتواجد معنا. حياك الله يا صالح. يا مرحبا. سعداء بوجودك يا ابو راشد. الله يطول عمرك. اذا مشاهدينا الكرام، مساء استثنائي، مساء الرموز، ننتظر انطلاقة أشواط الثنايا للبكار والقعدان، وكذلك ننتظر انطلاقة شوط الزمول، وأيضا شوط الحيل، شوط الأسماء والشعارات، شوط الإنجازات، لما لهذه الأسماء من رصيد حققته في السنوات الماضية. تأتي هذه النخبة وهذه الكواكب في شوط التحدي والإثارة في مساء هذا اليوم، بالأخص شوط الحيل السيف المرتقب، فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين. الفترة الصباحية كنا على موعد مع سن الحقائق، وكذلك سن اللقاية، وأيضا سن الجداع، ومن هنا نستعرض معكم أول وأبرز أشواط الفترة الصباحية لسن الحقائق للبكار. نستعرض معكم أيضا حضور برمودا التي استطاعت أن تنتزع رمز هذا الشوط مع افتتاح مهرجان التحدي. برمودا لمالكها سعد بن سالم بن عبد الله، ونقول لك الناموس يا ابو سالم على هذا الانجاز من خلال برمودا التي استطاعت ان تظفر بناموس هذا الشوط، وكذلك تحقق افضل توقيت 5:49 73 جزء من الثانيه. المركز الثاني لجه علي بن راشد بن علي بريص المري، والمركز الثالث ضيوف لراشد بن سالم بن محمد الغيثاني المري. برمودا كانت علامة فارقة. مبارك بن ترحيب في مسار هذا الشوط، أتى الناموس معها، وكذلك ظفرت بالرمز. تقدم بالتهنئة إلى سعد بن سالم بن عبد الله بن شعيل على حصول برمودا على هذا الرمز والتوقيت الأفضل، وعصاه الأبطان وهي كذلك من الإنتاج. وشفنا شعار بن شعيل، هذا ثالث رمز يحصد هذا الموسم في سن الحقائق، متألق، والبكرة هذه جايبة أفضل توقيت مهرجان سيدي سمو الأمير على الفترتين الصباحية والمسائية. وكذلك حتى في الحقائق المفتوحة كان التوقيت الأفضل مع برمودا، وبرمودا من الإنتاج بن شعيل، وحصدت رمز تحدي، رمز تحدي مفتوح في إنتاج ما شاء الله ومشترى ودايع. وكذلك لجه لعلي بن راشد البريص وضيوف على المركز الثالث اللي هي راشد بن سالم محمد الغيثاني. وشفنا اداء برمودا اداء ملفت. برمودا هي ضيوف المركز الثالث نعم، لكن شفنا اداء برمودا اداء ملفت، اداء قوي، ابعدت من الحلال وعصاها في الابطان وسوت نهايه طيبه. صحيح، وكان توقيتها توقيت ممتاز، مميز، يمكن من اول مره يتسجل هذا التوقيت في هذا الموسم وبدون اي اوامر. نعم، وبدون اي اوامر. فتهانينا والناموس لمالك برمودا سعد بن سالم بن عبد الله بن شعيل على هذا الانجاز في اول اشواط مهرجان التحدي مع السن
الصغير. كل الأسماء المشاركة أسماء صاحبة إنجازات، فهنا نعتبر أن هذا الإنجاز إنجاز مضاعف، والناموس كذلك مضاعف. ننتقل إلى شوط الحقائق القعدان. مشاهدينا ومستمعينا الكرام، حواس اليوم استطاع أن يستعرض مهاراته في مسار هذا الشوط، وأن ينتزع هذا الرمز الغالي مع عبد الله بن حمد بن عبد الله بن سعد بن شعيل. هذا الشعار اليوم كان شعار استثنائي الحقيقة، من خلال ما قدم من منافسة وندية وإثارة وتحدي في مسار هذه الأشواط. توقيته 53 جزء من الثانية على مسافة ال4 كيلومترات. الحصان محمد بن سالم بن عبد الله بن شعيل لنفس الشعار أتى في المركز الثاني، والمركز الثالث رمز مع علي بن ناصر المريزيق المري. حواس اليوم أيضا كان علامة فارقة في مسار هذا الشوط، بالرغم من وجود أسماء لها الإنجازات. يا أبو مبارك، قدم بالتهنئة لعبد الله بن حمد بن عبد الله بن شعيل راعي حواس اللي ظفر اليوم برمز القعدان الحقائق، وايضا الوصافه كانت مع ابن عمه احمد بن سالم بن عبد الله بن شعيل، يعني عيال العم اللي حصروا المنافسه على اللقب بقعودين اللي هن حواس والحصان يستاهلون مع المضمر اللي نوجه له تحيه عوض بن سعيد الوهيبي اللي تالق اليوم في اشواط الحقائق. حواس والحصان جميعا ايضا من اشواط الانتاج، مما يثبت لك على ان الانتاج اذا حضرت السبوق يحضر في اشواط التحدي وفي الاشواط اللي تكون فيها. هو الشعار يختلف بين حواس والحصان، لكن الناموس واحد. الناموس واحد، وهم عيال عم، والمضمر على ما اظن انه واحد، واحتصروا يعني احتكروا اشواط الرموز الحقائق القعدان والبكار، نبارك لهم، وهذا التألق اليوم. يستاهلون، بس إن احتصروا جات على حصريا، يعني حصريه وعلى احتكار ابو مبارك. إذا تهانينا والناموس أيضا لمالك حواس عبد الله بن حمد بن عبد الله بن سعد بن شعيل. ننتقل الآن مشاهدينا ومستمعينا الكرام إلى سن اللقاية، وبالأخص سن اللقاية أبكار، وأنتقل إلى أفراح التي أيضا قدمت الأفراح لمالكها ومحبي هذا الشعار من خلال هذا الإنجاز وحصولها على الشلفة الفضية. جابر بن حمد بن حسين بن علي آل جرحب، ونقول له الناموس على هذا الإنجاز. توقيت أفراح 7:25 ثانية 9 أجزاء من الثانية على مسافة 5 كيلو مترات. المركز الثاني سحايب جابر بن محمد بن مبارك النابت المري، والمركز الثالث نوايد لهجن السيلية. فتهانينا والناموس للجميع. حضرت أفراح وحضرت معها الأفراح في مسار هذا الشوط صالح الدعبة. يستاهل مالك أفراح، وهنيه الناموس، وأفراح مو بغريب عليها إنجازها اليوم، صاحبة إنجاز قوي. حضورها في الأشواط الرئيسية وكذلك أشواط الرموز دائما تكون حاضرة. أفراح في صلب المنافسة، وقدرت اليوم منها تحسم الشوط لمصلحتها، مع أن كان فيه منافسة قوية من سحايب بكرة جابر محمد، ونهنيهم الناموس على وصافة الرمز، والتهنئة موصولة كذلك لمضمرها علي بن ضافي، وجعله ناموس دائم إن شاء الله. اللهم امين، ونقول لهم يستاهلون، والناموس ايضا لحصول افراح على شوط اللقايه البكار. شوط اللقايه القعدان مع مقدم لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطيه، اتى ليتقدم هذه الجموع وينتزع الخنجر الفضي في مسار هذا الشوط. فتهانينا والناموس لمالك مقدم عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. التوقيت الزمني لمقدم في مسافة 5 كيلو مترات 7 دقائق 24 ثانية و4 أجزاء من الثانية. مبلش لحمد بن جار الله بن علي بن حسين البريدي أتى في المركز الثاني، وشاهين لهادي بن سعيد بن محمد القطامي أتى في المركز الثالث. أيضا مقدم صالح الدعبة قدم عرض مميز في مسار هذا الشوط. يستاهل مالك مقدم عزيز بن خالد بن عبد الله العطية، ونهنيه الناموس على حصول مقدم على خنجر التحدي. وخنجر التحدي سواء في جميع الأسنان، رمز التحدي رمز له مكانه، حيث أنه يجامع جميع الحلال اللي شارك في أشواط الرموز، ويعتبر شوط النخبة، فقدر مقدم انه حسم الشوط لمصلحته. ما شاء الله عليه، شوف دخوله واحتياطيه ومخزونه العالي، دخل بقوه. القعود صاحب انجاز، والشوط كله صاحب انجاز، لانها كلها متاهله من اشواط الرموز. وكذلك القعود الثاني مبلش اللي جاء حل وصيف، هذا صاحب رمز ما شاء الله. اي نعم، قعود محمد بن جار الله.
فالشوط هذا مو شوط استثنائي الحقيقه. نعم. إذا تهانينا والناموس لمالك مقدم عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية لحصوله على شوط الجذاع القعدان وكذلك على الخنجر الفضي. ناموس ورمز هذا الشوط في مهرجان التحدي. أنتقل إلى سن الجذاع عفوا، وأنتقل إلى الكحيدية التي استطاعت أن تنتزع رمز الجذاع البكار لشعار هجن السيلية، وبتوقيت زمني يقدر ب8 دقائق 57 أو 57 ثانية وأربعة أجزاء من الثانية. المركز الثاني مسرة زيد بن محسن بن علي بن طيثاب آل نديلة، والمحروسة عند ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند احتلت المركز الثالث. تهانينا لهجن السيلية وكذلك للورد عبد الله بن سعيد العيدة. سهيل حضرت الكحيدية واستطاعت أن تظفر بالشلفة الفضية في شوط الجذاع البكار. نعم ابو ثامر، نحن شاهدنا اقوى شوط جذاع في هذا الموسم للامانه بنسبه الحضور. الهجن مات الرموز اللي حضرت في هذا الشوط. القحيديه من ماخذ رمز في الانتاج، ايضا ناقه بن طيثاب من الانتاج، ومحروسه ايضا انتقل ملكيتها من بن مسفر الشهواني الى ناصر المسند من شوط الانتاج. دليل على قوه اشواط الانتاج. حضرت الكتائب هجن المسند في مقدمه الشوط لتقصي كل من كان في المقدمه، وكان استهدافهم واضح لجميع المراكز اللي كانت في مقدمة الشوط. وصلت القحيدية من المراكز المتأخرة، تجاوزت بكل سهولة. حاولت المحروسة المملوك ناصر عبد الله المسند الآن تجاوز مسرة المملوك يزيد بن محسن، هون من سرعة المحروسة، وظلت المنافسة ما بين مسرة والقحيدية. نبارك لهجن السيلية تألقهم في هذا يستاهلون التألق هجن السيلية. وننتقل إلى شوط الجذاع القعدان. انتقل إلى شجاع لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي، وتوقيته الزمني 9 وثانيتين. تهانينا والناموس لابو ناصر حمد بن غانم بن سلطان الهديفي. أثبت وجوده أيضا في مهرجان التحدي من خلال مشاركة شجاع في مسار هذا الشوط، وظفر بالرمز الخنجر الفضي. مرموق احتل المركز الثاني مع صالح بن حمد أبو شريدة المري، والأسد مع محمد بن علي بن حمد بن علي المري احتل المركز الثالث. مبارك بن ترحيب. تقدم بالتهنئة إلى مالك شجاع حمد بن غانم سلطان الهديفي على انتزاع هذا الرمز، وكذلك شجاع من انتقل ملكيته من أشواط الإنتاج. شفنا اليوم أشواط الإنتاج حلال الإنتاج أو مشتري أشواط الإنتاج فرض سيطرته على على رموز مهرجان درهم التحدي. وكذلك شفنا مرموق هو بطل هذا الموسم، وصيف في الرمز أكثر من 3 مرات تقريبا. والأسد محمد بن علي بن قريع ثالث على هذا رمز التحدي. فالأسماء هذه كلها لها إنجازات صحيح، لها ماضي طيب. يستاهلون. وتهانينا والناموس مرة أخرى لمالك شجاع حمد بن غانم بن سلطان الهديفي على هذا الإنجاز، وكذلك التهاني والناموس لأصحاب المراكز الأولى في مسار 6 أشواط لسن الحقائق وكذلك اللقاية وأيضا الجذاع. ومن هنا نستعرض معكم قائمة بأسماء الهجن الحاصلة على المراكز الأولى في أشواط الفترة الصباحية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين بأشواط الفترة الصباحية. نقول لهم الناموس على هذا الإنجاز الذي تحقق الحقيقة في ختام المهرجانات. هنا مهرجان التحدي كل الأسماء المشاركة أسماء لها إنجازاتها ولها حضورها وكذلك لها تميزها. ننتقل إلى أشواط الفترة المسائية. 4 أشواط. راح نبدأ هذه الأشواط مع سن الثنايا البكار، ومن ثم ننتقل إلى سن الثنايا القعدان، ومن ثم إلى شوط الزمول. وهنا تقف الأشواط مع شوط التحدي، شوط السيف، شوط المرشح الأبرز نوضة. نتمنى التوفيق لشعار المسند وإلى كل الشعارات المشاركة في مسار هذا الشوط. نذهب إلى العام الماضي لسن الثنايا البكار ونستلهم معا ونتذكر من هي حاملة اللقب ومن هو الشعار الذي استطاع أن يظفر بهذا اللقب العام الماضي في سن الثنايا البكار.
إذن 4 أشواط رئيسية، 4 أشواط قوية. هذا هو الشوط الأول، ينطلق منها شوط مخصص للثنايا البكار. اللحظات الأخيرة، التكتيك هنا محمود الوهيبي قائدا لخود ومحمد بن ناصر الشنجل مع نوف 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 هناك مع نوف محمد بن ناصر الشنجل الشلفة، ويقودها محمد بن سعيد الدهن مع المركز الأول. نوف سلموني على نوف، سلموني على نوف الشلفة خود قادمة. روح يا الشنجل، روح يا راعي نوف الشلفة مع نوف. سلام يا الشنجل، سلام للوالد الحاضر في هذا المساء، ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. نوف خطفت الشلفة. تهانينا والناموس لمحمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل على فوز نوف بالشلفة. إذن 2018 شوط الثنايا البكار في مهرجان التحدي مع نوف ومع شعار ابن الشنجل محمد بن ناصر. نقول له الناموس مرة أخرى، السنة هذه راح يكون هذا الرمز مع من هي التي سوف تظفر برمز الثنايا البكار في مهرجان التحدي؟ قائمة بأسماء الهجن المشاركة في مسار هذا الشوط. – 25 اسم في هذه القائمة. كل هذه الأسماء حضرت لانتزاع الشلفة الفضية في شوط الثنايا البكار في مهرجان التحدي. الأبرز عوافي لشعار المسند: ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، سالم، فهد، سهيل الحبسي، صالح الدعبة، مبارك بن ترحيب. إذن الثلاثي يرشح عوافي لانتزاع الرمز في مساء هذا اليوم. والوال يرشحها راشد السعدي لنفس الشعار، شعار ناصر بن عبد الله المسند لانتزاع الشلفة الفضية. غانم يروح مع صدى صاحبة شوط الإنتاج ولا الشوط المفتوح اللي هي صدى لبن قمرة، صاحبة الشوط المفتوح في مهرجان سيدي سمو الأمير يحفظه الله ويرعاه. قدمت عرض مميز وتستحق الترشيح، وكذلك الشعار يستحق الترشيح. إذن أمام 25 اسم، الأبرز 3 أسماء. مبارك الحبسي قائمة فيها 25 اسم، كل هذه الأسماء أتت للمنافسة. مبارك الحبسي في أمان، أنا ولده سهيل. نعم. ونعم بك بمبارك. ما عليك زود طول عمرك يا ابو مبارك. الله يطول عمرك. الأسماء الحاضرة في هذا الشوط تعتبر نخبة ثنايا الجماعة في هذا الموسم بالنسبة لإنجازاتها المعروفة، ولعل أبرزها ما حضرت في أشواط الإنتاج، وأيضا ما حضرت في الأشواط المفتوحة وأشواط العمانيات. فنحن إذا رجعنا على عوافي اللي ربما انصبت عليها عدد من الترشيحات، هي وصيفة الرمز في مهرجان سمو الأمير الوالد من الهجن اللي تترشح، والوال في رصيدها رمز صدى. هي وصيفة الرمز في مهرجان، وصيفة الرعب في مهرجان سمو الأمير الوالد، وصيفة المملحة، وصيفة المملحة عفوا. بالنسبة لي والوال أيضا في رصيدها رمز صدى بن قمرة، صاحبة رمز، وجميعا يعني كانت عليها الترشيحات. كلاسة أيضا صاحبة رمز. المونديال وصيفة رمز أكثر من مرة، وبكرة ترشح ومستواها ثابت طيلة الموسم من صفقات مشاري اللي اشتراها عبد الله بن سعيد العيدة. فالأسماء هذه جميعها في رصيدها عدة رموز. لعل نحن ترشيحنا على عوافي المستوى اللي حضرت به في مهرجان سمو الأمير الوالد ما كانت بذاك الحضور في مهرجان سمو الأمير، قد تعوض حضورها في مهرجان سمو الأمير بمستوى أفضل في هذا. نعم، الاستهداف واضح من هجن السيلية على الرمز ب6 أسماء. صحيح. الأبرز عندهم كلاسة. نعم، الأبرز كلاسة والمونديال، وأنا أتوقع على والمونديال والحويلة كذلك درة وصيفة الرمز. ودرة وصيفة الرمز كلها. الأقرب من؟ درة والمونديال والحويلة وكلاسة. اسم أبرز جميعها عند هجن السيلية.
كلهن في نفس من المستوى. وجهة نظرك؟ انا اتوقع بناء على معطيات. اتوقع المونديال. المونديال. نعم. صالح. درة. مبارك عفوا. درة. صالح. الابرز عند هجن السيليه. ابرز عند هجن السيليه بتكون مونديال. المونديال. نعم. اذا المونديال مبارك وكذلك عفوا سهيل وصالح الدعبة يتوقعون أن تكون المونديال هي الأخطر، ولكن مبارك بن رحيب يذهب مع درة. الأخطر عند شعار العطية مبارك الشامخة ديمة صناعة. صناعة هي الأخطر. سهيل صناعة. مبارك صالح عفوا صناعة هي الأخطر والمسند عوافي وكذلك والوال. فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين في مسار هذا. حسب ما وصل لنا والوال ما راح تشارك. حسب ما وصل لنا والوال ما راح تشارك، هذا بناء على ما وصل لمبارك بن رحيب. نذهب إلى شوط الثنايا القعدان العام الماضي. من هو حامل اللقب؟ تتواصل أشواط مهرجان تحدي قطر في شوطنا الخاص بالخنجر الفضي للثنايا القعدان، حيث رصدت جائزة نقدية قيمة 1,000,000 ريال للفائز بالمركز الأول. وانطلق مهرجان تحدي قطر بالتوجيهات السامية والأوامر الكريمة من سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه. يا سلام يا سلام، بالراية يضمر العثماني ولكن مروح مع المركز الأول صائد الرموز أو الشعار السيلاوي صائد الرموز أم العيدة في معركة الثنايا في خنجر الثنايا القعدان. الخنجر الفضي يحتار ما بين مروح وما بين العثماني. ذكرت بأن العثماني كفته مليئة بالترشيحات، بينما مروح حاصل على إنجازات عديدة في هذا الموسم وحاصل على الخنجر الفضي في مهرجان المؤسس. هل يضيف الخنجر الثاني؟ الله البرنس خادم، البرنس خادم شعشاع اشعلها شعشاع. ماذا فاعل انت يا البرنس؟ راعي الدوحه قادم، راعي بروك قادم. يا سلام، مروح ولا شعشاع ومروح بن عقيل ام الخيارين صايد الرموز ام البرنس؟ يا سلام يا هشوط. الخنجر شعشاع مروح شعشاع او مروح شعشاع يختطف الخنجر الفضي. تهانينا والناموس لجار الله بن محمد بن طالب بن عقيل. إذن شعشاع هو صاحب وحامل اللقب العام الماضي في مهرجان التحدي الثنايا القعدان لجار الله بن محمد بن طالب بن عقيل، شعار البرنس، وفاله التوفيق بإذن الله من خلال أيضا مشاركتهم في شوط السيف مع الدوحة أم السيوف محبوبة الجماهير. ننتقل إلى قائمة بأسماء الهجن المشاركة في مسار هذا الشوط على الخنجر الفضي. إذا مشاهدينا ومستمعينا الكرام، 25 اسم أيضا في هذه القائمة. الأبرز صاحب هذا الشوط في مهرجان سيدي سمو الأمير يحفظه الله ويرعاه العابر وإلى شعار الرموز، شعار هجن السيلية، هذا الشعار الخطير الذي نتمنى أيضا له التوفيق بإذن الله من خلال هذه المشاركة في مسار أشواط رموز للفترة المسائية في مهرجان التحدي. هو الأبرز سالم، غانم، سهيل، مبارك بن رحيب يرشحون العابر لانتزاع الرمز ويكرر الإنجاز. حصيل مع محمد بن حمد بن قريع المري. بن قريع شعار خطير وشعار رموز دائما وأبدا يرشح راشد وكذلك صالح الدعبة لانتزاع الرمز. فهد المهندي أيضا يذهب مع شعار خطير، شعار عبد الله بن زايد بن منصور آل سيف الخيارين مع دخان ودخان رقم صعب. كل هذه الأسماء أيضا في هذه القائمة أسماء خطيرة. مبارك بن رحيب أقف أمام 25 اسم والأبرز العابر.
والله نتمنى لهم التوفيق جميعا. عندنا 25 اسم كلها أكثرها ماخذ رموز الموسم هذا. عندنا مياس اللي محمد بن ناصر الشنجل ماخذ رمزي مهرجان سيدي سمو الأمير، كذلك مروح والرهاوي بنشوف شوط إنتاج ثالث رابع على شوط الرموز، حصير رمزي مهرجان سمو الأمير في شوط المفتوحة هذا، ومياس شوط العمانيات. العابر على ما أعتقد صاحب 3 رموز، وصيف رمزي مهرجان سيدي سمو الأمير الوالد، ورمزي الكويت، ورمزين في المؤسس الختامي. صحيح. كذلك عندنا اللي هو قيث صاحب رمزين هذا الموسم في شوط الانتاج، اتوقع انه من اصعب الاسماء في هذا. علي بن زيد بن محمد، علي بن زيد بن يستاهل. محمد البحيح. وكذلك نزاع سيف محمد زايد خيرين، ومشقي عند حمد مبارك رابع على رمز مهرجان الكويت. وكذلك سمحون صاحب رمز مهرجان سيدي سمو الأمير الوالد في شوط العمانيات. نزاع عند سيف محمد بن زايد مطوع الخيرين، وسمحون عند محمد بن عبد الله بن خالد العطية. كذلك نعم، وكذلك عناد عند راشد بن عبد الهادي شهواني وصيف الرمز ثالث على الرمز في شوط الانتاج. وشاهين القمرة شفنا له بعد كذلك وصيف رمز في شوط العمانيات. ومستحيل بن عجيان صاحب رمزي مهرجان المؤسس مهرجان المؤسس نعم. ودخان صاحب رمز مهرجان المؤسس في شوط العمانيات. كل الاسماء خطيره، كل الاسماء اكثرها في شوط كل الاسماء خطيره، ولكن الترشيحات ذهبت مع العابر ومع حصيل وكذلك مع ادخان. اذا نتوقع او بالاكيد سوف تكون الاثاره والتحدي حاضره في مسار هذا الشوط، فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين. شوط الزمول العام الماضي، من هو الشعار الذي استطاع ان يظفر بهذا الرمز؟ نتابع. مشاهدينا الأعزاء، أسعد الله أوقاتكم بكل خير، وأهلا وسهلا بكم في ميدان الشحانية، ميدان التحدي، لننقل لكم أحداث هذا اليوم وأحداث هذا السباق الكبير الذي ينظم هنا في أرضية ميدان الشحانية. الطاير على صدارة الشوط، عبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين سولو، وش رمزه في رصيده؟ رمز يقولون الربع. المركز الثاني وصل منيف محمد خليفة العطية هالي الجريان. لحق اخوي، افتح لنا يا راعي الكوت الابيض، افتح لنا يا اخوي. طاير في المركز الاول وطار بالهوى شاشي في هذا اليوم، يوم التحدي، يوم الدرهم. يا سلام، من هو بيقيض على خنجر؟ من اللي بيقيض على خنجر؟ الطاير في المركز الاول، المركز الثاني الجريان. يا سلام يا خليفة العطية على المركز الثاني، ولكن الطاير بالشعار البرتغالي هنا في هذه الأمسية السعيدة في يوم التحدي 200 متر، طار في الهوى شاشي وانتمت قراشي. الطاير سلام عليكم أهالي الطاير، سلام عليكم أهالي السيلية، سلام عليكم على هذا الانتصار، سلامي عليكم بن سالمين. هذا الخنجر الثاني. إذن الطاير لعبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري هو حامل اللقب العام الماضي بهذا الشعار الخطير، فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين. ننتقل إلى قائمة بأسماء الهجن المشاركة في مسار هذا الشوط. إذا مشاهدينا الكرام 25 اسم أيضا في هذه القائمة. الأبرز بارود زيد بن خميس بن عويضة المريخي، وهناك ترشيح مع العديد لهجن السيلية فهد وكذلك صالح الدعبة. هناك أيضا ترشيح مع مشعاب لشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، سالم وغانم الهاجري يرشحونه لانتزاع الرمز، فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين. ننتقل إلى هذا الفاصل ومن ثم نعود لنستكمل حوارنا على أشواط الفترة المسائية. الراعي البلاتيني.
نبحر اليوم وبنغاوص معاكم على هير مرخان. مثل باقي الجزر تعتبر الشراعوه محطة للطيور المهاجرة. تضاريس هير خريص جميلة جدا وتتميز بالميافر واللحوف. هذه البوية مأخوذة كلمتها بوي بالإنجليزي معناتها العوامة اللي طافية على البحر. هذا النوع النادر يعيش على ورق الطحالب الخضراء ويقدر يغير لونه عشان يتفادى أي خطر. خلصنا من الهير، الحين إن شاء الله بنروح جزيرة شراعوه ونشوف شنو هي. مغصات قطرية تشاهدونه السبت الساعة 8:30 مساء على قناة الريان. ليالي سوق واقف تشاهدونها غدا الساعة 10 مساء على قناة الريان. مشاهدينا ومستمعينا الكرام، إذن الميدان يتزين بهذا المهرجان، مهرجان التحدي، يتزين بالأسماء والشعارات في يوم التحدي مع البداية وكذلك مع الختام، فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين. 25 اسم في شوط زمون، مثل ما ذكرنا الأبرز بارود لشعار المريخي، شعار خطير وبارود خطير، وفالهم التوفيق بإذن الله. وكذلك الأسماء المتواجدة كلها أسماء خطيرة لم تأتي لهذه المشاركة في مهرجان التحدي إلا بناء على ما حققت من إنجازات ومن رموز في المهرجانات السابقة، فنتمنى لهم التوفيق بإذن الله من خلال هذه المشاركة. 25 اسم والأبرز بارود صالح. نتمنى لهم التوفيق. 25 بعير ما حضرت الليلة اللي هي صاحبة إنجازات سابقة متأهلة في أشواط الرموز، لكن أنا بطلع لك أبرز 8 ركاب. 4 ركاب هي اللي أتوقع أنها تكون ممتاز. 4 أسماء الأقوى، اللي هو العديد ومضان لشعار المسند. اي نعم. مشعاب أيضا للشعار المسند. وبارود اي نعم. وأربعة شعار 4 ركاب ثانية. نعم. بتكون في الصف الثاني، وممكن واحد منها هو صاحب. يا سلام عليك يا صالح. الأسماء شعشاع ومعجز. شعشاع شعار من؟ بن عقيل. يستاهل بن عقيل. ومعجز شعار من؟ معجز جربوعي يستاهل. والطاير حامل اللقب. اي نعم العام. هذه 3 أسماء، قلت لي 4 أسماء. عندنا صيفيان أيضا. صيفيان اسم عند ابن مريزيق. صيفيان الشعار والله بعد أيضا خطير، والطاير خطير، ومعجز خطير، وشعشاع خطير. كل الأسماء المتواجدة كلها أسماء خطيرة، فالهم التوفيق. وضف عليها مشرف. أنت الحين زودت، أنت قلت لي 4 يعني كانت الكفة متعادلة. ضف عليها مشرف عند من؟ عند المسند. صاحب. بناء على ما ذكر صالح، ذهبت أكثر الترشيحات بالنسبة للشعار مع المسند، ولكن بالنسبة للبعير ذهبت مع بارود لشعار المريخي، فالهم التوفيق بإذن الله من خلال هذه المشاركة. كل الأشواط تحضر فيها التحدي وتحضر فيها الإثارة وتحضر فيها أيضا الأسماء والشعارات، والطموح يذهب إلى الرموز المتواجدة في مساء هذا اليوم في مهرجان التحدي. الاسم في حد ذاته هو يعلن التحدي للجميع. دعونا ننتقل إلى شوط السيف، شوط الحيل، شوط الأسماء والشعارات، شوط الماضي والتاريخ، شوط الإنجازات. نتمنى التوفيق لجميع المشاركين في مسار هذا الشوط المرتقب على المستوى الإعلامي، على مستوى أيضا الجمهور، على مستوى محبي هذه الرياضة، وكذلك على مستوى المشاركين في هذه الرياضة. جميع الأنظار تتجه إلى ميدان الشحانية لمتابعة انطلاقة هذا الشوط. العام الماضي من هي صاحبة اللقب؟ نتابع.
على بركة الله وتوفيقه ينطلق مشاهدينا ومتابعينا الكرام السيف مسك ختام مهرجان تحدي قطر في نسخة 2018. الله تحركت العبية وانطلق خليفة بن حمد بن خليفة العطية سيره قدما يمضي بالخطى نحو السيف الرابع نحو سيف التحدي. إذا العبية في المركز الأول، نهاوند على المركز الثاني، الظبي في المركز الثالث، صائد الرموز، ولكن العبية الجريان الجريان الجريان. سلام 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 الجريان، سلام العبية، سيف التحدي سيف التحدي سيف التحدي للجريان. العبية يا خليفة يا بن حمد يا بن خليفة يا العطية، تهديك السيف الرابع تهديك السيف الرابع في هذا الموسم. سلام الجريان سلام. هنا تحضر الهيبة، هيبة الشعار، هيبة نجحت في انتزاع السيف الرابع. التحدي التحدي مع الجريان الجريان. سلام خليفة بن حمد بن خليفة العطية، ما شاء الله تبارك الله. السيف الرابع سيف التحدي للجريان سيف التحدي للجريان. سلام يا خليفة يا بن حمد. إذن العبية هي صاحبة هذا الرمز العام الماضي، صاحبة هذا السيف والتهاني والناموس لشعار لخليفة بن حمد بن خليفة العطية، وكذلك لمحبي هذا الشعار. هذا الشعار شعار خطير يتواجد في مسار هذا الشوط من خلال أنقرة وأيضا كتارة، فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين. الحقيقة في حدث تاريخي وناقة استثنائية، نوضة حققت مهرجان المؤسس، وكذلك حققت السيف في مهرجان سيدي سمو الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه، وأتت لتنتزع السيف الثالث في مهرجان سيدي سمو الأمير يحفظه الله ويرعاه. إذن الحائل هذه استثنائية خطيرة تتواجد في قائمة هذا الشوط، فنتمنى أن يكون الحظ الأوفر مع الجميع الحقيقة من خلال هذه المشاركة، ولكن هي الأبرز من ناحية الترشيحات. وبلا شك يتمنى ناصر بن عبد الله المسند أن تنتزع السيف الرابع، وأن تكون هذه الناقة ناقة تاريخية بكل ما تحمل الكلمة من معنى. دعونا نتابع إنجازات نوضة في مهرجان المؤسس، وكذلك مهرجان سيدي سمو الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه، وأيضا في مهرجان سيدي سمو الأمير. ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند على ما يبدو بأنه يختطف السيف اختطافا اختطفه الأنيق، ضرب بيد من حديد. سلام الخور سلام سلام الأنيق. ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند، ومشكور يا البروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي. نوضة نوضة نوضة، السيف لنوضة السيف للأنيق. سلام نوضة سلام. نوضة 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 نوضة، وتعويض تعويض تعويض الهاجري تعويض الهاجري. اللحظات الأخيرة راح بالسيف المسند راح بالسيف المسند المسند ناصر بن عبد الله المسند يخطف السيف يخطف السيف يخطف السيف. يا سلام يا سلام. اللحظات الأخيرة الأخيرة، تعويض تعويض تعويض. نوضة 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 المسند
الخلود، خطفت السيف، خطفت السيف، راحت بالسيف. نوضة يا نوضة، الديبة يا الديبة، السيف الفضي شوط الملايين. إلى أين يتجه؟ هل يتجه هنا إلى عزبة الأنيق؟ هل يتجه إلى عزبة اللورد؟ تشتبك الأخفاف وترتبك القرارات بين متقدم هو الأنيق ومحاول هو اللورد. اللورد الأنيق، نوضة الديبة، السيف الثالث لنوضة، السيف الثالث للمسند، السيف الثالث للبروفيسور. المسند نوضة لا تقهر، نوضة هي البطلة. في مهرجان المؤسس سمعنا سعد بن مثل العتيبي يقول السيف للأنيق. مطلق العنزي يقول في مهرجان سيدي سمو الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه راح السيف للمسند. في مهرجان سيدي سمو الأمير يحفظه الله ويرعاه يقول سعد نوضة لا تقهر ويخطف السيف الثالث الأنيق. أنا أتوقع بل بالأكيد أن الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يتمنى أن يسمع مثل هذه العناوين في ختام شوط سيف الحيل لهذا المساء بمشاركة نوضة صاحبة الإنجازات. ولكن هناك شعارات أتت لتنافس وتنتزع السيف، وهناك استعداد تام لهذه الانطلاقة. نتمنى التوفيق لجميع المشاركين. قبل ما أنتقل للزميل محمد بن بريك، خلوني أشوف قائمة بأسماء الهجن المشاركة في مسار هذا الشوط. إذا مشاهدينا الكرام 24 حايل أتت لانتزاع السيف الفضي في مهرجان التحدي. كل هذه الأسماء أتت بإنجازات، إذن الإثارة تحضر في مسار هذا الشوط. نتمنى التوفيق لجميع المشاركين. الجدير بالذكر فيما يخص نوضة ما شاء الله تبارك الرحمن، وفالهم التوفيق بإذن الله، وأيضا التوفيق لجميع المشاركين في مسار هذا الشوط. في مهرجان المؤسس قدم التوقيت زمني 12:16 جزء واحد من الثانية. في مهرجان سيدي الأمير الوالد كان توقيتها الزمني على مسافة 8 كيلومترات 12:10 ثواني 4 أجزاء من الثانية. في مهرجان سمو الأمير يحفظه الله ويرعاه 12:08 ثواني 5 أجزاء من الثواني. إذن هناك تصاعد في الأداء، فنتمنى التوفيق لهذا الشعار ولكل الشعارات المشاركة في شوط الحيل. الأبرز مثل ما ذكرت نوضة، وهناك ترشيح واحد مع هجن السيلية من سالم السندوانة. أنتقل إلى أرضية الميدان في يوم الختام لمهرجان التحدي إلى الزميل محمد بن بريك. أسعد الله أوقاتك بكل الخير محمد. اليوم عنوانه تحدي وإثارة فقط. حياك الله سالم، مساءك سعيد انت وضيوفك الكرام ومشاهدين قناة الريان. بالفعل ابو ثامر اليوم تحدي في مهرجان وميدان التحدي على ارضية ميدان التحدي. سالم نشوف اليوم الاسماء اللي فازت في هذا الموسم، موسم 2018 2019 في دول مجلس التعاون الخليجي. تجتمع اليوم هذه الهجن في ميدان التحدي في تحدي واضح. الجدير بالذكر سالم بان اليوم الانتاج تفوق في 3 اشواط في الفترة الصباحية في الحقائق واللقاية والجداع، ويمكن اكثر من 3 اشواط. هذا اللي يحضرني سالم. اليوم الانتاج كان له حضور قوي، هجن اتت من الانتاج. ممكن ان ينعكس هذا على اشواط الفتره المسائيه الليله. الشوط الثنايا في هجن قادمه من الانتاج، وكذلك الحيل والزمول والثنايا القعدان. ابرز المشاركين اليوم هو شعار المسند في كل الاشواط، طغى شعاره في هذا المساء. معي محمد بن علي الوهيبي احد المساعدين للبروفيسور محمود الوهيبي. محمد، استعداداتكم لمهرجان التحدي ليوم الختام؟ يا مرحبا بريك، يا الحال عساك طيب. والله مستعدين ونترجى من الله خير، والله بشتكي والخير جاي. نعم، كيف قوة الأشواط اليوم والهجن الحاضرة؟ الشوط فيه نقوة الحلال، خيرة الحلال في ذي الشوط. نعم، كيف التكتيك بيكون؟
والله التكتيك ان شاء الله لحكم السبوق تكون سبوق بيومه ان شاء الله يمنى يوم الخير. المهرجان التحدي شغل من اتحاد الستار في شغل. مهرجان التحدي اليوم راح يخف اوراق الضغط اللي راح نشوفها واللعب بالاوراق من بدايه الشوط. صح بيخف غير في يوم بتحرق مطي سبوق ومنتهى له ولا منافس الرموز. نعم توقعاتك للشوط اللي الان يستعد الثاني الابكار؟ والله متوقعين ان شاء الله ان تكون مع عوافي حق ناصر بن عبد الله المسند. شو انجازاتها عوافي؟ جاي وصيفه الرمز وبكره اصاها ابطال يعني ثانيه الاختي. نعم والثانيين القعدان. والثانيين القعدان معانا معكر يا رابع للرمز ورصيده ثانيه رموز ونتريا من الله خير. شوط الزمول والله معانا اسمه من دار غانم منصور قوة سبوك. نعم. وعندنا عندك رمضان صح وصيف ثالث الرمز. نعم. ونتريا من الله خير. ننتقل بك مع مشاهدينا لشوط السيف. نوضه استعدادات نوضه. والله مستعد وان شاء الله تكون في يومها وابشروا ان شاء الله بالصيغ الرابع. ابرز المرشحات في شوط السيف. والله كل شيء كل مطيه مقدم في الشوط مرشحه غير نتريا من الله خير ونوضه ان شاء الله تكون في يومها اليوم. بيض الله وجهك يا محمد بن علي الوهيبي وموفقين شكرا جزيلا. تسلم الله يحفظك ويبارك. اذا اخوي سالم بالفعل الاستعدادات جاريه على قدم وساق لانطلاقه اخر اشواط هذا المهرجان وهذا العام 2019. راح يسدل الستار بعد نهايه اشواط هذا المساء على موسم 2019. متمنين ان شاء الله التوفيق للجميع. واليك الكلمه سالم ولضيوفك الكرام. نعم محمد عوامل الجو عندك شلون؟ انا اشوف انها اهدى. الجو اليوم جو أهدى من أمس من أول أمس جدا. الجو اليوم جو مناسب جدا، الهواء لطيف، ما فيه رياح عاتية، الأجواء باردة جدا أشبه بالأجواء الشتوية سالم. يعني مناسب لتحقيق توقيت زمني مميز جدا مناسبة الأجواء. ونتوقع سالم الليلة أن نشاهد توقيتات زمنية مميزة في هذا المساء. محمد يعني بما أن هذا اليوم يوم استثنائي من ترشح للسيف؟ الترشيحات سالم حايره جميع. لا تقول لي حايره، لا تقول لي حايره، انت عندك معطيات محمد وصاحب هجن. نعم ابي ترشيحك انا. المعطيات سالم اليوم اللورد شعاره حضر بقوه في سن الجذاع، وكذلك المسند حضر في مساء البارحه مع كاس الحيل في كاس اسيا. فاتوقع والعلم عند الله سالم السيف يكون بين الاثنين بما انهم الحاصلين بين من ومن؟ بين الذيبه وبين النوضه بما انهم صاحبة السيف. طيب محمد من الأقرب؟ من الأقرب؟ الأقرب كلهم سالم. لا تقول لي كلهم، لا تقول لي مرشحين. كلهم. يعني شوف نعم محمد أنا يعني بناء على المعطيات اللي عندي على ما قدمت نوضة في مهرجان المؤسس وسمو الأمير الوالد وكذلك في مهرجان سيدي سمو الامير، انا اشوف انها الاقرب. نعم لكن سالم اذكرك بشغله سالم بان نوضه حاصله على يوم الختام، فيوم الختام قريب من هذا اليوم، يعني ما في وقت ان المطيه تعود. شاهدنا هجن اخذت رموز يعني مستنزفه. نوضه يعني صاحبه بس في تصاعد في ادائها، في تصاعد في ادائها، يعني التوقيتات الزمنيه مهرجان المؤسس الافضل في مهرجان سيدي سمو الامير الوالد، في مهرجان سيدي سمو الامير الوالد كذلك حق التوقيت زمني افضل في مهرجان سيدي سمو الامير. نعم سالم انا بعطيك 3 اسماء توقع شخصي ما بين نوضه ما بين الذيبه ما بين دوحه بن عقيل. حط تحت الدوحه خطين هي اللي مستواها تصاعدي وممكن الليله تحقق. انت تعطيني الان 3 اسماء هي التي احتلت المراكز الاولى في مهرجان سيدي سمو الامير. نعم الدوحه حقت ابن عقيل خطيره، انا ايدك. الدوحه في المهرجان اللي قبل الماضي حصل على المركز الخامس، وفي المهرجان الماضي حصل على المركز الثالث. لا قبل الماضي في مهرجان سمو الامير الوالد لا في الختامي حصل على المركز الخامس، الختامي الثالث فسيرها تصاعدي. صحيح سيرها تصاعدي. نعم ولكن المرشح الابرز نوضه. وناصر المسند صرح في مساء البارحه لقناه الريان بانه يطمح للسيف الرابع، وهناك ايضا مفاجات مع المسند. مع المسند، فله التوفيق باذن الله، ونتمنى التوفيق لجميع المشاركين. شكرا محمد بن بريك، الله يعطيك العافيه. اذا مشاهدينا الكرام مثل ما ذكر محمد ال3 اسماء التي حضرت في الختام في مهرجان سيدي سمو الامير يحفظه الله ويرعاه، يتوقع ان تكون هي ال3 اسماء التي تحضر في على خط النهايه في مهرجان التحدي، فلهم التوفيق باذن الله. الابرز نوضة الذيبة سهيل الحمسي. نعم يا أبو ثامر فعلا هذا الشوط يعتبر أقوى شوط حول في الموسم بالنسبة للأسماء الحاضرة فيه. هذا الشوط ما يميز عن بقية الأشواط عن أن لا توجد فيه أوراق استخدام لاستنزاف المراكز المتقدمة فقط. شوط استثنائي كل اللي فيه إنجازات. ما تكون فيه هجن خدمية في هذا الشوط. لا بتكون فيه أكيد، لكن أغلب الهجن هذه كلها صاحبة إنجازات، وإذا ما كانت صاحبة سيف هي وصيفته وثالث عليه. الأوراق اللي تحرق في هذا الشوط هي أوراق لها إنجازات، أوراق غالية مش رخيصة، أوراق غالية فعلا. صحيح. وقد يكلف اللي يستخدمها قد يكلفه كثير أو قد يكون في صالحه. فهذا الشوط يعتبر أقوى شوط. نوضة أم السيوف حاضرة في هذا الشوط.
الدوحة أم السيوف كذلك أيضا حاضرة في الشوط، فهن عليهن العين. الذيبة المنافس الشرسة صاحبة سيف التحدي قبل موسمين أيضا حاضرة، حضورها المميز في الفترة أو في مهرجان سمو الأمير يؤهلها لانتزاع هذا الشوط. بالنسبة لهذا الشوط هناك بيكون في له سيناريو ربما قد يكون يعني يرسم قبل على أن نراه على أرض الواقع. ابتسامة وطريقة مغارها في الشوط. ناقة دفوع تقوم في مقدمة الشوط. الذيبة وقوية وصاملة. الناقة أفضل مركاض لها كان في مهرجان سمو الأمير الوالد. مهرجان سمو الأمير ما حضرت بذاك المستوى. الذيبة بتكون أيضا على مقربة معها، ما بتكون دافعة مع ابتسامة، لأن ابتسامة طريقة دفعها سريعة. على ما أظن على أن محمود بيضحي إما بتهاني أو بوارح لخدمة طب وخود اللي بتكون مع الدوحة، وأيضا لخدمة نوضة اللي بتكون في منتصف الشوط. الدوحة دوحة بن عقيل بتكون معها طب وخود على ما أظن، أتوقع ذلك. بالإضافة إلى اللي هي جذاب بن فراج من الهجن اللي تلحق أيضا من المراكز المتأخرة. فخر صاحبة رمز العمانيات في مهرجان سمو الأمير. ناقة مستواها هجن التحدي، اللي هجن التحدي حضرت في مهرجان سمو الأمير، حضور مميز ولافت للنظر. قد تكون هذه الناقة هي من أصعب الهجن واللي عول عليها حمد بن محمد بن طالب بن عقيل في الشوط، بالإضافة إلى الدوحة. نعم صالح. ناقة الجربوعي رمز الإنتاج، مدى خطورتها على مسار الشوط؟ والله يا أبو ثامر اللي في الكشف كله مؤهل. لا أنا أتكلم عن الجزيرة. الجزيرة صاحبة رمز الإنتاج العام الماضي وناقة تنافس في شوط، بس الشعار خطير. ورعيها ما سجلها في الشوط هذا عشان تكون في الكشف، ما سجلها الا هي عشان تنافس. اي نعم، مو بتنافس، تاخذ السيف. فاللي في الكشف كله يا ابو ثامر كلها مؤهلات انها تاخذ الرمز. تبقى الابرز نوضة، وحن نعول على. نعم. الآن مشاهدينا الكرام اسمح لي صالح ننتقل إلى أرضية الميدان لنتابع انطلاقة أشواط الفترة المسائية بحضور سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني. ننتقل إلى هناك في هذا المساء الاستثنائي. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، أهلا ومرحبا بكم إلى هذا الاحتفال الكبير، إلى هذه الأمسية الكبرى، حيث نختتم موسم 2018-2019 في هذا اليوم الكبير بحضور سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني رئيس اللجنة الأولمبية القطرية، حيث يشرفنا بمتابعته لأشواط هذه الأمسية التي نشهد من خلالها إقامة 4 أشواط رئيسية سوف يسدل الستار من بعدها على ختام هذا الموسم الذي ابتدأ منذ شهر سبتمبر الماضي، وها هو في هذا اليوم يشارف على ختام ولا أروع، ختام من أجمل ختاميات هذه السنوات. شكرا للجميع، شكرا لكل الملاك والمضمرين، شكرا للجنة المنظمة، شكرا لهم على ما قدموا لنا من أيام ممتعة عشناها منذ شهر سبتمبر إلى يومنا هذا. 4 أشواط رئيسية سوف تحضر في ختام مهرجان درهام التحدي، هذا اللقاء الذي يجمع النخبة بل نخبة النخبة في أشواط نخبوية تلتقي فيها الصفوة لتمزج لنا في هذه المنافسات لوحات فنية استعراضية من وحي التراث ومن صميمه. مشاهدينا الكرام، الشوط الأول سيكون شوطا فيه التنافس على الشلفة الفضية للثنايا البكار، وجائزة نقدية ضخمة مقدارها 2 مليون ريال قطري في انتظار الفائز والمتوج بالرمز الكبير. ياهو شرف، شرف عظيم وشرف كبير يراود الجميع. بسم الله إذن وعلى بركة الله تبدأ أولى الانطلاقات، وأنقل الكلمة والميكروفون للزميل محمد بن بريك المري.
شكرا للأستاذ سعد. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، هكذا تستمر أولى أشواط التحدي في هذا المساء المشهود، في هذا اليوم الموعود، حيث تجتمع الأصايل من كل دول مجلس التعاون الخليجي. وانطلق قبل قليل شوط الشلفة للثنايا البكار. بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله نبدأ وعليه سبحانه وتعالى نتوكل، ومنه سبحانه نطلب التوفيق والسداد والنجاح. 25 بكرة حاضرة متواجدة، ما فيها اللي ما تأهلت لهذا المهرجان في أشواط الرموز، سواء الإنتاج أو رموز العمانيات أو رموز الأشواط المفتوحة، تجتمع في هذا الشوط النخبوي، هذا الشوط الذي يكتم فيه المضمرين الأنفاس. نرحب بهذا القدوم الميمون بسعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني رئيس اللجنة الأولمبية، وبالحاضرين في هذا المساء، حيث نتجه مشاهدينا الأعزاء إلى شوط الشلفة. إضافة إلى الشلفة هناك جائزة نقدية قيمة، جائزة مليونية رصدت للفائزة بالمركز الأول، 2,000,000 ريال بانتظار الفائزة بالمركز الأول لمن الشلفة والمليونين الليلة. الشعار السيلاوي يسيطر على المركز الأول، يحكم القبضة مع المركز الأول، مع صدارة الشوط. المركز الأول عزوة لهجن السيلية على المركز الأول على مقدمة الشوط بهذا الشعار السيلاوي. من خطف شوط رمز الجداع في صباح هذا اليوم، وبالتالي يبحث عن اختطاف رمز آخر في يوم الختام، في يوم التحدي. شعار هجن السيلية التابع للورد عبد الله بن سعيد العيدة يرفرف مع المركز الأول مع صدارة الشوط. ننتقل مع مخرجنا العزيز إلى المركز الثاني، يصل شعار السندباد القطري مع المركز الثاني، وتتقدم الدوحة لمحمد بن صالح القمرة مع المركز الثاني. الدور والنقلة التالية إلى المركز الثالث، وصلت والوال ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يقدم والوال مع المركز الثاني، بينما دور المركز الثالث ومن تتقدم صدى. مرحبا بصدى راعية الشلفة في الشوط المفتوح في مهرجان حضرة صاحب السمو أمير بلاد المفدى في الشهر الماضي. بينما المركز الخامس وصلت جمرة لناصر بن عبد الله بن احمد المسند الانيق يقدم جمره لمن الشلفه الليله. يا مضمرين، يا ملاك الهجن في الخليج، هذا السباق المنقول وهذا النقل الحي والمباشر عبر الهواء، عبر قناه الريان الفضائيه وقنوات التلفزه الناقله لهذا الحدث ولأحداث المساء، لأحداث مهرجان التحدي الليله. ما زالت هجن السيليه تقود هذا الشوط قياده حكيمه. عزوه العيده مع المركز الأول، عزوة مع الصدارة، تسيطر على الشلفة، تسيطر على 2,000,000 ريال قطري الليلة. الله، من نقوة الثنايا الليلة لمن الشلفة في هذا المهرجان، في هذا الختامي. من هؤلاء المضمرين، من هؤلاء الملاك استعدوا جيدا لخوض غمار معركة الختام، معركة الختام. بينما المركز الثاني وصلت والوال، تتقدم والوال لهجن المسند. ناصر بن عبد الله بن احمد المسند يا الانيق يقدم والوال على المركز الثاني. دخول وتسلل على والوال، وصلت درة، تقدمت درة، انطلقت درة لتنتزع وتختطف المركز الثاني من هجن السيلية مع المركز الثاني. والوال على المركز الثالث لناصر بن عبد الله بن احمد المسند. المركز الرابع اسعفه لهجن السيلية. المركز الخامس صدى القمرة مع المركز الخامس. وأيضا حمد بن علي بن جرحب يتابعها المبتكر حمد بن علي بن جرحب في هذا الشوط الحساس، في هذا الشوط الحساس. يا المبتكر خطط، يا المبتكر خطط وارسم طريق الشلفة مع الزعيمة من تتقدم إلى المركز الخامس وتتسلل برصيدها المليء بالإنجازات. الله
معركة الشعار السيلاوي ومعركة شعار الأنيق، معركة بالراية والبروفيسور 2-2 أو 3 مقابل 1 على المركز الأول، وخطة هجومية أراها من قبل اللورد من استعان بمولر في آخر السباقات. هذه الخطة الهجومية التي صرح بها في مهرجانات سابقة اللورد من خلال ما نراه، واكتساح للثلاثة المراكز الأولى أعلنها في مساء البارحة عبر برنامج الريس من هناك من لندن بأن السيف وبأن الرموز سيلاوية الليلة، سيلاوية. الله والوال أخذت بالانطلاق، أخذت بالضغط في هذه اللحظات. نشاهد الخطط ونشاهد أيضا ويشوش على رادار العيدة مع والوال من تتقدم في هذه اللحظات لتختطف المركز الثاني والوال، بينما درة خطفت المقدمة، درة طارت بالمقدمة. هجن السيلية وهجن الخور في معركة مسائية، درة تقود الدرر في هذا الشوط، في شوط المليونين، في شوط شلف الثنايا، شلف الثنايا في مهرجان ودرهام التحدي. لمن الشلفة؟ لمن من هؤلاء المضمرين، من هؤلاء العمالقة، من هؤلاء الدهاة، من هؤلاء دهاة التضمير، دهاة الملاك. الله، درة مع المركز الأول، ولكن الضغط مستمر من قبل والوال المسند مع المركز الثاني. خطفت المقدمة، خطفت المقدمة والوال، خطفت الصدارة. ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يقدم والوال على المركز الأول. درة تأتي في المركز الثاني مع شعار هجن السيلية، بينما المركز الثالث تتقدم اسعفة أيضا لهجن السيلية. والمركز الرابع وصلت وانطلقت فيه عزوة لهجن السيلية أيضا، بينما المركز الخامس ومن تتقدم الزعيمة على المركز الخامس. تعود ملكية الزعيمة لعلي بن حمد بن جرحب المري، لعلي بن حمد بن علي بن جرحب مع المبتكر حمد بن علي بن جرحب. الزعيمة على المركز الخامس. نعود والعود أحمد إلى مقدمة الشوط بين الشعار السيلاوي وبين الشعار الأنيق. معركة طاحنة على اختطاف الشلفة، تخطيط وتكتيك من قبل المضمرين، من قبل المضمرين. لعب بالأوراق في مهرجان التحدي. الله، نقترب من 3 كيلومترات تفصلنا عن المنصة الرئيسية، 3 كيلومترات فقط لا غير، فقط لا غير عن معرفة صاحبة المليونين، صاحبة أقوى الثنايا في عام 2018 2019، من ستختتم هذا الموسم بالشلفة الفضية المقدمة في درهام التحدي. الله، العيدة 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 العيدة. الشعار يتسلل، اسعفة تتقدم، شعار هجن السيلية، ولكن والوال تصمد رغم ضغوط شعار السيلاوي. الشعار السيلاوي يقدم اسعفة ويقدم درة، طارت الثنتين يا بوي. درة واسعفة والوال واسعفة تقترب من لوحة الكيلو وين عن خط النهاية، عن خط النهاية. تحركت والوال بالضغط على اسعفة في هذه اللحظات. اسعفة أخذت تقادر بالشلفة، تنطلق إلى الشلفة. الشعار السيلاوي حاضر الليلة في الموعد، حاضر للتحدي في مهرجان التحدي. يا سلام يا سلام، شوفوا هذا المنظر، شوفوا هذا المنظر. أقلع عن الثنتين، أقلع عن الثنتين باتجاه الشلفة، باتجاه المنصة الرئيسية. وهذه الجماهير الغفيرة الحاضرة الليلة المتابعة لأحداث السباق، لفعالياته، أول أشواط الختام، أول أشواط المساء مع الكبار، مع الثنايا المسند والعيدة وجها لوجه في هذا الشوط المكتظ بالأسماء، المكتظ بالأعداد. الله يا والوال المسند، والوال الأنيق مع المركز الأول. اسعفة مع المركز الثاني، تحاول أن تختطف المركز الأول في هذه اللحظات. كيلو وين يا البروفيسور، كيلو وين يا ايضا حمد بن راية عن خط النهاية. ما زالت والوال مع المركز الاول. ناصر بن عبد الله بن احمد المسند، راعي نوضة حاضر مع والوال، وراعي الديبة حاضر ايضا مع اسعفة في المركز الثاني. اسعفة تحاول اقتناص المركز الاول بشعار هجن السيلية، بشعار هجن السيلية مع المركز الثاني. المركز الثاني
الثالث؟ من القادمة في المركز الثالث؟ من القادمة في المركز الثالث؟ وصلت هنا جمرة ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، وتصل أيضا مسيكة سعيد بن محمد بن علي الكعبي. يا سلام، وصل الكعبي، وصلت مسيكة، وايضا تصل في هذه اللحظات ظن لبطي بن سعيد بن حمد الزعبي. ويا منصور يا بن عبد الله يا الكعبي، ركز على مسيكة، ركز يا منصور في شوط الشلفة، في شوط الشلفة. العودة إلى المقدمة، نقترب من الكيلومتر الأخير. مسيكة تصل، وتصل أيضا ظن الزعبي في هذه اللحظات على المركز الرابع. المركز الخامس هو النداء للشامخة خليفة بن حمد بن خليفة العطية. وصلوها للجريان، وصلوها للجريان، وصلت ايضا الاسماء. العوده الى اسعفه، اسعفه العيده، اسعفه هجن السيليه، اسعفه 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 مع المركز الاول مع الصداره. الكعبي قادم الى الشلفه مع المركز الثاني. اللحظات الحاسمه، الكيلومتر الاخير، اقتربنا من الشلفه، اقتربنا من الناموس. اسعفه، الشعار السيلاوي، الشعار السيلاوي يسيطر على المركز الاول، يسيطر على الشلفة، ولكن الهجوم من الجانب الآخر. وصلت الشامخة، يصل الجريان، يا سلام. وصلت عوافي المرشح الأبرز، عوافي المسند، عوافي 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 واسعفة. وأيضا من الجانب الآخر الشامخة، الشعار اللورد، وشعار السيلاوي، وشعار الجريان، وشعار الأنيق. يا هشام، معركة الثنايا، الشلفة الشلفة الشلفة. يصل الكعبي، يصل الكعبي، يصل الكعبي. مسيكة مسيكة، يا سلام يا الكعبي، يا سلام يا الكعبي، يا سلام يا الكعبي. تقتحم مسيكة لسعيد بن محمد الكعبي. منصور بن عبد الله الكعبي. يا منصور يا منصور يا المنصور الليلة، يا المنصور الليلة في ليلة الختام مع الكبار. يظهر الكعبي، يقودها منصور بن عبد الله الكعبي، أحد الخبراء، أحد العمالقة في التضمير. الله يا مسيكة، سلام يا مسيكة، سلام. الشلفة مع مسيكة، الشلفة مع مسيكة. تنتزع الشلفة في درهام التحدي، في مهرجان التحدي. تهانينا لمالك مسيكة، تهانينا والناموس لسعيد بن محمد الكعبي. الشلفة مع الكعبي، الشلفة الشلفة مع الكعبي. تهانينا لمنصور بن عبد الله الكعبي على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني كلاسة لهجن السيلية. المركز الثالث، المركز الثالث وسط صناعة لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. المركز الرابع، المركز الرابع الشامخة لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. المركز الخامس، المركز الخامس ظن لبطي بن سعيد بن حمد الزعبي. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق لمالك مسيكة. سعيد بن محمد بن علي الكعبي تنتزع الشلفة الفضية في درهام التحدي. تهانينا والناموس لمن قادها، منصور بن عبد الله الكعبي على هذا الفوز المستحق. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق لانتزاع مسيكة للشلفة، من أتت من أشواط الإنتاج لتنتزع هذا الشوط المفتوح. مسيكة 12 دقيقة 28 ثانية، 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لسعيد بن محمد بن علي الكعبي، وتهانينا يا منصور 10 على 10. واسعد الله مساك بكل خير يا منصور يا بن عبد الله يا الكعبي يا من قدمت مسيكة. المركز الثاني وصلت فيه كلاسة، قطعت المسافة في 12 دقيقة 29 ثانية، 6 أجزاء من الثانية. التهاني والناموس لمالك كلاسة هجن السيلية، وتهانينا للورد عبد الله بن سعيد العيدة. المركز الثالث وصلت في المركز الثالث، المركز الثالث صناعة، قطعت المسافة في 12 دقيقة 30 ثانية، 3 أجزاء من الثانية. تهاني لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. تتواصل الأشواط مشاهدينا الأعزاء، وشوط الثنايا القعدان والخنجر الفضي ينطلق. وأرحب وأنقل الكلمة للزميل شجاع العتيب. شكرا للزميل محمد بن بريك المري. إذن متابعينا مشاهدينا الأعزاء، بسم الله وعلى بركة الله. أيها الحفل الكريم، أيها المتابعين الأعزاء، على بركة الله ينطلق بحفظ من الله ورعايته
الخنجر الفضي للثنايا القعدان، ومن مسافة 8 كيلومترات انطلقت هذه الأسماء الكبيرة، انطلقت هذه الشعارات المثيرة، انطلق الأدهم وهباش ومياس، مروح والرهاوي، حصيل ومعاند، العابر والرماس، لهب والبتيل، لزام وغيث، مبلش ونزاع، مشجي ومعكر، مخرب وسمحون، معي وعناد، شاهين وعز، مستحيل ودخان. إذا متابعينا الأعزاء 25 اسما يتحدى مشاركا في هذا الشوط من أجل الخنجر الفضي. أتقدم مباشرة مع المركز الأول، أرى حصيل مع المركز الأول، محمد بن حمد بن قريع المري يقدم لنا حصيل على أول الأسماء، على أول التحديات، قائد لهذه المسيرة. المركز الثاني يتقدم شعار الخيارين، يقدم لنا نزاع سيف بن محمد بن زايد آل سيف الخيارين. من يتقدم مع المركز الثاني مقدما لنا نزاع. المركز الثالث يصل في ثالث الأسماء، يصل ويتقدم على ثالث الأسماء شاهين سعود بن صالح بن حمد القمرة السندباد القطري، يتقدم مع المركز الثالث مقدما لنا شاهين على ثالث الأسماء. المركز الرابع من غير مع المركز الثالث يتقدم مخرب ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، يقدم لنا مخرب. من يقدم لنا مخرب؟ البروفيسور محمود الوهيبي على ثالث الأسماء. المركز الخامس يصل الرماس، يتقدم الرماس بشعار هجن السيلية على خامس الأسماء. من يقدمون لنا أبناء السيلية الرماس على خامس التحديات. من يغير مع المركز الرابع؟ هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدين الأعزاء في كل مكان وزمان للخمسة المراكز المتقدمة. ولكن أعود مع المركز الأول، أعود مع شعار بن قريع محمد بن حمد بن قريع المري مقدما لنا حصيل مع المركز الأول. ثاني الأسماء، ثاني التحديات. الله يا نزاع مع المركز الثاني، نزاع على ثاني الأسماء. سيف يا سيف بن محمد بن زايد الخيارين على ثاني الأسماء مقدما لنا نزاع على ثاني التحديات. المركز الثالث يصل أيها الحفل الكريم مخرب مع المركز الثالث ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. من يتقدم مع مخرب؟ من يقدم لنا مخرب؟ البروفيسور محمود الوهيبي، محمود الإنجازات، محمود التاريخ، محمود السيوف على ثالث الأسماء. المركز الرابع يصل أيها الحفل الكريم الرماس، يتقدم الشعار السيلاوي على رابع الأسماء. الرماس مع المركز الرابع هجن السيلية على رابع التحديات. المركز الخامس يتقدم لزام، يتقدم شعار المريخي على خامس الأسماء. من يقدم لنا لزام؟ سعيد بن فهد بن صقر المريخي. من يتقدم مع المركز الخامس؟ من يتقدم مع لزام؟ من يلزم على الخنجر؟ من يلزم على الخنجر؟ شوط الخنجر الفضي. ولكن متابعينا الأعزاء أعود مع المركز الأول، أعود مع حصيل يا بن قريع، حصيل على أول الأسماء محمد بن حمد بن قريع المري. من يتقدم قائدا لهذه الأسماء، قائدا لهذا التحدي الكبير، التحدي المثير في مهرجان التحدي، في مهرجان التحدي في ميدان الجميع، ميدان الشحانية. المركز الثاني يصل في ثاني الأسماء، يتقدم نزاع، يتقدم سيف بن محمد بن زايد الخيارين على ثاني الأسماء. المركز الثالث يصل أيها الحفل الكريم، يتقدم مخرب ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. وأيضا ادخان وصل صايد الرموز عبد الله بن زايد بن منصور الخيارين يقدم لنا ادخان مع المركز الرابع. المركز الخامس مستحيل مع المركز الخامس.
عجيان بن حمد بن صالح العبدة من يتقدم مع المركز الخامس على خامس التحديات، من يقدم لنا مستحيل. ولكن متابعينا الاعزاء اعود مع المركز الاول. حصيل لا زال متركزا على عرش الصداره قائدا لهذه الاسماء بشعار بن قريع. بن قريع مع المركز الاول. محمد بن حمد بن قريع المري يتقدم مع المركز الاول، يقدم لنا حصيل على المركز الاول. ولكن نزاع مع المركز الثاني. سيف بن محمد بن زايد الخياري يقدم لنا نزاع سيف على ثاني التحديات يبي الخنجر الفضي. المركز الثالث تخان، المركز الثالث تخان. صايد الرموز عبد الله بن زايد بن منصور الخيارين يتقدم مع المركز الثالث، يتقدم بتخان على ثالث التحديات. ولكن بن عبده مع مستحيل. عجيان بن حمد بن صالح بن عبده على رابع الاسماء. المركز الخامس. إذا مستحيل في رصيد خنجر يتقدم مع المركز الرابع. المركز الخامس مروح البريدي مروح مع المركز الخامس. عبد المحسن بن عبد الهادي بن ذروه البريدي يتقدم مع المركز الخامس، يتقدم بمروح. ولكن بن قريع لا زال متحكما مع المركز الأول، لا زال متحكما مع الصدارة، مع مستحيل أو مع حصيل يبي يحصل على الخنجر. من الذي يبي يقيض على الخنجر؟ من الذي يبي يقيض على الخنجر؟ حصيل مع المركز الأول، حصيل مع الريادة بشعار محمد بن حمد بن قريع على أول الأسماء. ولكن نزاع الخيارين على ثاني الأسماء. سيف بن محمد بن زايد الخيارين على ثاني الأسماء، على ثاني التحديات. المركز الثالث تخان يا عبد الله، اتخان يا عبد الله، اتخان عبد الله بن زايد بن منصور آل سيف الخيارين يتقدم مع المركز الرابع، يتقدم مع المركز الثالث. ولكن القادم بن ذروه مع مروح على رابع الاسماء. عبد المحسن بن عبد الهادي بن سعيد بن ذروه على المركز الرابع. المركز الخامس يصل في خامس الاسماء، يتقدم مستحيل. عجيان بن حمد بن صالح بن عبده على خامس التحديات، يتقدم على خامس التحديات مع مستحيل. ولكن اعود مع المركز الاول، اعود مع الرياده. الله يا نزاع مع المركز الأول. نزاع سيف بن محمد بن زايد الخيارين يتقدم مع المركز الأول، يتقدم نحو الخنجر الفضي. لمن أيها المتابعون، لمن أيها المشجعون، لمن أيها المراقبون. الله يا نزاع، لا زال مع نزاع، لا زال الخنجر مع الخيارين، مع سيف مع المركز الأول. المركز الثاني يصل بن ذروة، يتقدم البريدي على ثاني الأسماء مع مروح. عبد المحسن بن عبد الهادي بن سعيد بن ذروة البريدي على ثاني التحديات، يتقدم بمروح. المركز الثالث يصل تخان، يتقدم صايد الرموز لابد أن يفوز مع المركز الثالث. يتقدم عبد الله بن زايد بن منصور الخيارين على رابع التحديات، على ثالث التحديات. المركز الرابع يصل سمحون العطية محمد بن عبد الله بن خالد العطية مع المركز الرابع، يتقدم بسمحون. ولكن هباش علي بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح. ولكن مروح بن ذروة مع المركز الأول. عبد المحسن بن عبد الهادي بن ذروة البريدي. نزاع مع المركز الثاني، نزاع على ثاني الأسماء. سيف بن محمد بن زايد المطوع الخيارين يتقدم مع المركز الثاني. صايد الرموز يعود مع المركز الثالث، يتقدم بتخان عبد الله بن زايد بن منصور الخيارين. سمحون العطية مع المركز الرابع، وبن مقارح مع المركز الخامس. ولكن
مروح والبريدي مروح وبن ذروة مروح مع المركز الأول، يبي يروح بالخنجر يبي يروح بالخنجر، ولكن ادخان مع المركز الثاني مع المركز الثاني، ويتقدم نزاع على ثالث الأسماء، يصل بن مقارح هباش مع المركز الثالث. الكيلو الأخير الكيلو الخطير الكيلو المثير، كيلو ما بين العمالقة، كيلو ما بين التاريخ، كيلو ما بين المضمرين. مروح البريدي مروح بن ذروة مع المركز الأول، ولكن بن مقارح العابر هجن سيلية وادخان صايد الرموز، ولكن مروح مع المركز الأول. الخنجر الفضي يبكب بن مقارح هباش صايد الرموز يعود مع المركز الثاني، يعود مع ادخان، ولكن بن مقارح مع هباش ادخان هباش اللحظات الأخيرة يبكب الخنجر الفضي مع صايد الرموز لابد أن يفوز بالخنجر الفضي. قيض ادخان على الخنجر الفضي. سلام صايد الرموز، سلام لك يا عبد الله، يا بن زايد، يا بن منصور، يا الخيارين. الخنجر مع ادخان، الخنجر مع صايد الرموز. تهانينا والناموس لمالك ادخان عبد الله بن زايد بن منصور آل سيف الخيارين. تهانينا والناموس. المركز الثاني هباش علي بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح. المركز الثالث وصل غيث حزام بن زيد بن علي بن زيد بن محسن بن ديله. المركز الرابع العابر لهجن السيلية. المركز الخامس مياس محمد بن ناصر بن محمد بن شابل. إذا متابعينا مشاهدينا الأعزاء، شاهدنا ادخان وشاهدنا صايد الرموز، وشعار صايد الرموز يعود للرموز ويعود للإنجازات ويصطاد رمزا في هذا المساء. تهانينا والناموس لعبد الله بن زايد بن منصور الخيارين. التوقيت الزمني 12 دقيقة 25 ثانية، جزئين من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثاني وصل هباش علي بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح. التوقيت الزمني 12 دقيقة 26 ثانية، 3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لك يا بن مقارح. المركز الثالث وصل غيث علي بن زيد بن محمد بن محسن بن ديله. التوقيت الزمني 12 دقيقة 28 ثانية، 9 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ، بسم الله نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام، أهلا وسهلا بكم من هنا وفي هذا الموقع تحديدا، ميدان التحدي بمنطقة الشحانية، في هذا اللقاء الأخوي الكبير الذي يجمع بين أبناء الخليج هنا في هذا اليوم الخاص بدرهام التحدي. نتمنى التوفيق للجميع، نتمنى التوفيق لكل حاضر ولكل مشارك في هذا اليوم وفي هذه الأشواط الرئيسية تحديدا. انطلاقة موفقة لثالث أشواط رموز هذه الفترة المسائية. أشواط الزمول، شوط الكبار، خنجر الزمول، وهذا الشوط له جائزة نقدية قيمة عبارة عن 1,500,000 ريال قطري هدية لصاحب المركز الأول، جوائز نقدية حتى المركز العاشر. نخوض هذه الأسماء. هناك
في هذا الشوط 25 مشارك باحثا عن تحقيق الخنجر، باحثا عن تحقيق الناموس، باحثا عن حصد رمز من رموز درهام التحدي. ننطلق على بركة الله بعد أن قطعنا الكيلومتر الأول في هذا المسار، مسار 8 كيلومترات. ننطلق مع صدارة ومقدمة الشوط والصدارة، ومن يحتل صدارة هذا الشوط وينطلق بالمركز الأول المتقدم والمنطلق هنا صيفيان على المركز الأول على صدارة ومقدمة الشوط. حمد بن محمد بن عبيد المريسيق المري على المركز الأول. المركز الثاني قراش على المركز الثاني، لدخيل بن سالم بن علي المري على المركز الثاني. يليه بالمركز الثالث شعار الشاعر ينطلق على المركز الثالث مع لفان صالح بن سالم بن محمد بن حمد بن مانعة على المركز الثالث. المركز الرابع يتواصل بارود. هذا هو بارود يا اخواني اللي يحتل المركز الرابع. ينطلق بالمركز الرابع بارود للسيد زايد بن خميس بن عويض المريخي في رصيد رمزين. هذا البعير في رصيد رمزين اللي يحتل المركز الرابع. المركز الخامس الشعار الشطرنجي يتقدم مشكور لصالح بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح. هذا هو النداء الأول لهذه المجموعة المنطلقة والمندفعة من الزمول فحول المستقبل وزمول الناموس، الباحثة عن الناموس، الباحثة عن رمز مهم يا أخواني في ختام هذا الموسم. يا سلام، يا له من شوط، يا له من خنجر، يا له من إنجاز، يا له من إنجاز في هذا الموسم. كان جميلا هذا الموسم، جميلا بما حمل من قوة ومن إثارة ومن جوائز ضخمة رصدت في ميدان التحدي. الله، هذه قوة الزمول وعنفوانها. تنطلق اليوم. أهلا بكم إلى القوة والعنوان في هذا اليوم، حيث لقاء التحدي في ميدان التحدي. الله، يوم يجتمع فيه الجميع يبحثون عن الخنجر. شعارهم ماذا؟ شعارهم نكون أو لا نكون. الله، الخنجر يا أخواني عند خط النهاية. الخنجر بالإضافة إلى الجائزة النقدية القيمة عند خط النهاية. بن مريزيق يقود الأسماء، يندفع مع صيفيان على المركز الأول للسيد حمد بن محمد بن عبيد المريزيق المري مع مقدمة الشوط. على المركز الأول يقود هذه الأسماء، بينما المركز الثاني هناك قراش دخيل بن سالم بن علي المري على المركز الثاني. المركز الثالث ماذا أرى؟ بارود يقترب من أقوى المرشحين في هذا الشوط في رصيد رمزين. بارود، الله، هل رابط راشد يتابعون على الهواء، يتابعون بارود حامل اللقب هناك في سباق الأمير وأيضا في شوط الإنتاج. وهذا هو بارود لزايد بن خميس بن عويض المريخي على المركز الثالث. المركز الرابع هناك معجز لسالم بن حمد بن سعيد الجربوع المري وشعار بمهيرة يتقدم وفي رصيده رمز في ختام الأمير. مرحبا يا بمهيرة. على المركز الرابع يتقدم المركز الخامس شعار بن مقارح. على المركز الخامس ينطلق ويندفع هذا الشعار الخطير. على المركز الخامس يتقدم وينطلق مشكور صالح بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح على المركز الخامس. لكن أرى مجموعة يا أخواني، مجموعة ضخمة من الشعارات ومن الأسماء العملاقة هناك بعد المركز السادس. يا لها من مجموعة، تقشعر منها أبدان المضمرين، أسماء لها ثقلها هناك بعد المركز الخامس. نعود إلى المركز الأول، إلى صدارة ومقدمة الشوط في هذا المسار.
صيفيان يتقدم وينطلق بالمركز الأول. صيفيان على صدارة ومقدمة الشوط. شوف المركز الأول والثاني والثالث والرابع والخامس كلها من الإنتاج. الله يا سلام يا سلام، يا له من شوط يا أخواني، يا له من شوط. الخنجر لمن؟ الخنجر لمن من هذه الزمول في ختام هذا الموسم وفي درهام التحدي. خلاص انتهى الموسم يا أخواني، انتهى هذا الموسم. هذا هو موعد يجمع النخبة اليوم، يجمع النخبة، حيث تأهلت هذه الأسماء بعد أن حصدت الرموز وجاءت في دائرة المراكز الخمسة الأولى في أشواط الرموز. اليوم رمز واحد لمن من هذه الزمول المنطلقة والمندفعة. الله يوفق الجميع إن شاء الله، الله يوفق الجميع. نعود إلى المركز الأول، إلى بن مريزيق، لا زال محافظ على الصدارة ومنطلق في صدارة ومقدمة الشوط. صيفيان حمد بن محمد بن عبيدة المريزيق المري. المركز الثاني، المركز الثاني بارود خطير، خطير يا اخواني، بارود خطير، بارود من الجانب الاخر يحمل هذا الشعار القادم من روضة راشد للمشاركة. يا سلام، هل الروضة، هل الروضة يبوا لهم ناموس اليوم يا المريخي، يا المريخي. الله يعينك، الله يعينك في هذا الشوط، الله يعينك يا المريخي في هذا الشوط. المركز الثالث يتقدم بمهيرة، بمهيرة قادم بمهيرة على المركز الثالث، وينطلق بالمركز الثالث معجز لسالم بن حمد بن سعيد الجربوعي المري، قادم من المملكة العربية السعودية، قادم للمشاركة بهذا الشوط. حاضر هذا الشعار الوردي الجميل، الوردي الجميل، ينطلق بالمركز الثالث. المركز الرابع، المركز الرابع هذا هو قراش للسيد خيل بن سالم بن علي المري. المركز الخامس، المركز الخامس مشكور على المركز الخامس يتقدم بن مقارح، على المركز الخامس بن مقارح مع المركز الخامس بقيادة هذا الشعار المميز صالح بن حمد بن علي بن مقارح. على المركز الخامس الشعار الشطرنجي، وهناك الشاعر يتقدم ويطمح أن يحقق هذا الرمز الغالي. يا سلام، شوف المركز السادس، شوف المركز السابع، شوف المركز الثامن والتاسع والعاشر. يا سلام، بدأ الصراع يا أخواني، بدأ الصراع والنزاع. الخنجر لمن؟ الآن الكوع الأخير نحو خط النهاية، نحو الناموس، نحو الانتصار، نحو الفوز بالخنجر، خنجر الزمول في درهام التحدي. الله، يا سلام، يا سلام يا بن مريزيق، يا سلام يا سالم يا بن تخيل. على المركز الثاني أبناء السعودية يتقدمون بالمركز الثالث، ينطلقون، ولكن ناصر بن عبد الله المسند يتقدم مع مشعاب على المركز الرابع. مرحبا بهذا الشعار، مرحبا بهذا الشعار، شعار الأنيق. الأنيق يتقدم، الأنيق يطمح، الأنيق اليوم حاضر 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 ومتابع لهذا الشوط تحديدا. يا سلام، يلا يا البروفيسور، يلا يا محمود يا الوهيبي. هناك الخنجر عند خط النهاية. قدم مشعاب، قدم مشعاب، وقدم مشرف، وقدم أفندم، لكن بن مريزيق خطير يا أخواني، خطير. بان الخنجر 1500 متر عن خط النهاية، بان الخنجر، بان خنجر الزمول، خنجر الزمول، درهام التحدي. يلا يا بن مريزيق، المسند قادم، ناصر بن عبد الله المسند على المركز الثاني، بن مهيرة قادم على المركز الثالث. المركز الرابع العديد، مرحبا بالعديد، هناك رمزين في رصيد العديد على المركز الرابع، ويتقدم منيف لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. ولكن الرمز الغالي يا اخواني، الرمز الغالي، الله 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 الله. روح يا محمود، حرك الحديدة يا محمود، يا محمود.
محمود لا يروح الخنجر، لا يروح الخنجر، لا يروح الخنجر، الخنجر. ماذا دهاك؟ ماذا تنتظر؟ ماذا تنتظر يا الوهيبي؟ الخنجر في الانتظار، روح إلى خط النهاية. قادم معجز، معجز جاك معجز على المركز الثاني، وصل الإعداد بالمركز الثالث، ولكن الخنجر خنجر الزمول مع الأنيق، مع الأنيق، مع الأنيق، مع راعي نوضة، مع راعي نوضة، راعي نوضة أم السيوف. هذا هو ملك السيوف ناصر بن عبد الله المسند، ملك السيوف يتقدم اليوم، يستحق التكريم. هذا البطل يستحق التكريم. هذا هو ناصر بن عبد الله المسند، ناصر بن عبد الله المسند يفوز وينتزع الخنجر في شوط الزمول. هذا هو ملك الرموز ناصر بن عبد الله المسند يحقق الخنجر، يفوز في هذا الخنجر الغالي في درهام التحدي مع مشعاب. يا مشعاب تهانينا للأنيق ناصر بن عبد الله المسند، وللبروفيسور محمود الوهيبي تهانينا والناموس. المركز الثاني الإعداد الهجن السيلية. المركز الثالث معجز لسالم بن حمد بن سعيد الجربوعي الملي. المركز الرابع صيفيان لحمد بن محمد بن عبيد بن مريزيق المري. المركز الخامس صيحان لحمد بن سالم بن علي العطر. تهانينا والناموس للجميع. تهنئة خاصة نزفها على الهواء مباشرة للأنيق ملك الرموز ناصر بن عبد الله المسند على فوز مشعاب وخطفه للخنجر، خنجر الزمول في درهام التحدي. تهانينا أبو عبد الله على هذا الفوز المستحق. تهانينا والناموس، فوز يستحقه ناصر بن عبد الله المسند ويستحق التكريم. هذا البطل ملك الرموز. التوقيت الزمني لحظة وصول مشعاب إلى خط النهاية 12 دقيقة 35 ثانية 8 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس للأنيق ناصر بن عبد الله المسند ملك الرموز في هذا الموسم. المركز الثاني شعار هجن السيلية مع الإعداد. التوقيت الزمني 12 دقيقة 40 ثانية 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث معجز لسالم بن حمد بن سعيد الجربوعي المري. التوقيت الزمني 12 دقيقة 41 ثانية 4 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. أيها الإخوة المتابعون، يسرني في هذه اللحظات أن أنقل الميكروفون لأخي الأستاذ سعد بن مترع العتيبي معلقا على سيف السيوف في درهام التحدي. شكرا مطلق. بسم الله الرحمن الرحيم. باسمك اللهم نبدأ وباسمك اللهم نستعين. أيها الحفل الكريم، هكذا نصل بكم إلى مسك ختام هذا الموسم، نصل بكم إلى أقوى الأشواط، نصل بكم إلى أغنى شوط مر على عالم سباقات الهجن العربية الأصيلة. إذن ينطلق مشاهدين الكرام سيف درهام التحدي في هذه الرياضة التي كان وما زال لها شرف الرعاية من سيدي أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه. فباسمنا جميعا، باسم كل المهتمين والمعنيين بهذه الرياضة التراثية من الملاك والمضمرين والممارسين والعشاق، نقول شكرا لسيدي أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه على كل هذا الدعم الكبير. تميم من سما كرما وحلما، تمحض في الخصال له الكمال، يسوس الحكم مقتدرا بصيرا صبورا لا تضعضعه الثقال، بعقل
لا تحيره الدواهي، وقلب لا يحل به المحال، ورأي لا يضلله اشتباه، وكف لا يغيظ بها النوال، وعهد ليس تنكثه الليالي، وأقوال تصدقها فعال. مدحتك والمدائح فيك تلقى مقالا فيه يتسع المجال. إذا انطلق مشاهدينا الكرام شوط الأشواط، أهلا بكم إلى شوط السيف المحمل بالمعاني في رمزيته التاريخية ودلالته على الهوية القطرية العربية. هذه أرض السيف والقلم. أبدأ مباشرة في متابعة من تتقدم الآن وتحتل المركز الأول. هذه الجزيرة تتقدم لتكون منبرا للصدارة. الجزيرة إذن في المركز الأول لسالم بن حمد بن سعيد بن مهيرة الجربوعي. نقلة على المركز الثاني، واجد بوارح من تحتل المركز الثاني لناصر بن عبد الله بن احمد المسند. الدور دور المركز الثالث ليجد ابتسامه تتقدم بالشعار السيلاوي. هنا هجن السيليه تقدم لنا ابتسامه في المركز الثالث. ايضا هجن السيليه قدمت لنا الذئبه. هذه الذيبة أحد أبرز الأسماء المشاركة والمرشحة أيضا، الذيبة لهجن السيلية، حيث يتابعها من هناك من عاصمة الضباب من لندن عبد الله بن سعيد العيدة، طامعا وممليا النفس بانتزاع السيف. أتابع المركز الخامس. الله الله، وصلت نوضة الآن. هذه نوضة أم السيوف تقتحم الآن المركز الخامس وتنطلق إلى المركز الخامس، ومنه تريد المرور إلى المركز الأول. هذه نوضة المدججة بالسيوف التي اعتادت حيازة اللقب بالتكرار وراكمت خبرة هائلة. نوضة لمن لا يعرفها تقلدت من قبل 3 سيوف بمستوى الامتياز مع مرتبة الشرف. تتقدم الآن إلى المركز الرابع، عودة إلى الصدارة. أعود إلى المركز الأول، إلى منبر الأصالة، إلى منبر الصدارة. هذه الجزيرة جزيرة بن مهيرة تتقدم الآن وتحتل المركز الأول. الجزيرة إذن الضيفة القادمة من المملكة العربية السعودية. نرحب بكل الضيوف الكرام هنا في ميدان الجميع، في ميدان الشحانية. إذن الجزيرة في المركز الأول من السعودية تحتل الصدارة. أما المركز الثاني أرى هنا ناصر المسند يدفع ببوارح في ثاني المراكز. الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يعتني بها البروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي. نقلة على ابتسامة العيدة التي تتقدم إلى ثالث المراكز الآن، بينما نوضة من المركز الخامس إلى المركز الرابع تتقدم الآن. تحضر هنا نوضة أم السيوف. مهما ازدحم الميدان بالأسماء الجبارة والعملاقة فلا بد أن تكون لنوضة كلمة في مثل هذا اليوم، في مثل هذا التحدي، في ميدان التحدي وفي درهام التحدي. وليس مفاجئا أن تكون هي صاحبة الكلمة في هذا اليوم أيضا. الذيبة الآن على مقربة من نوضة، اسمين كبيرين، اسمين عملاقين. نوضة انتزعت السيف في مهرجان سيد الأمير. الذيبة حلت في مركز الوصافة. ها هي الآن تحيط بها كما يحيط السوار بالمعصم، معها جنبا إلى جنب، متنا على متن، خفا بخف ترافقها. نوضة تنطلق الآن تغير إلى مركز الوصافة لترفع راية التحدي في يوم التحدي، في يوم الأبطال، في يوم الأشاوس، في يوم الجهابذة، في يوم الفطاحلة. الله الله،
الجزيرة إذن ما زالت متقدمة، ما زالت مسيطرة هنا مع المركز الأول. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، أرى الصدارة ربما تنتزع، وبالفعل تنتزع من نوضة. خرجت لنا نوضة خروجا مبكرا في مهرجان سيد الأمير، وانتزعت السيف. تخرج الآن أيضا خروجا مبكرا وتستولي على الصدارة، تقبض عليها. يا سلام يا سلام، أرى اسم جديد، أرى فخر تتقدم هنا إلى المركز الثالث، بينما الجزيرة لبمهيرة في المركز الثاني. فخر هنا تنطلق في يوم فخر النفوس، في يوم البحث عن السيوف والناموس. هذه فخر لهجن التحدي تتقدم هنا في مهرجان التحدي وفي سيف التحدي في المركز الثالث. فخر إذن بينما الذيبة إلى المركز الرابع لهجن السيلية، وفي المركز الخامس أرى وأتابع هناك ابتسامة لهجن السيلية. هكذا مشاهدينا ومتابعينا الكرام تتدفق سيل هذه الهجن، سيل هذه الأسماء من القوة والإثارة، تتدفق بالعطاء، تتدفق بالقوة الهائلة. نوضة على المركز الأول. يا سلام يا سلام، هل تفعلها نوضة؟ هل تنتزع السيف الرابع في هذا الموسم ويكون إنجازا غير مسبوق لذلول واحدة؟ تنتزع 4 سيوف. سيكون الحدث وسيكتب الحدث للأنيق والبروفيسور إن واصلت نوضة تقديم هذا العرض الهائل. الله الله الله، هنا نوضة في المركز الأول لم تنفق كل الطاقة، ما زال هناك الكثير لتقدمه نوضة ولتقدمه أيضا بقية الأسماء، حيث لا تنفق الهجنة كل طاقاتها في الكيلومترات الأولى، بل تختزنها وتحتفظ بها إلى اللحظة الإعصارية قبيل الكيلو متر الأخير، حيث يكون السيف على مرمى البصر. ها هي فخر تتقدم أمام النظر، أمامها وعلى مرمى البصر السيف المنتظر. يا فخر تقدمي إلى نوضة التحدي الآن من هجن التحدي. يا سلام يا سلام، ضغط على نوضة، ضغط من فخر. فخر إذن لهجن التحدي تتقدم إلى السيف، تتقدم إلى الجائزة الكبرى 5 مليون ريال قطري. الله الله الله، كيلوين متر، كيلوين متر على النهاية. فخر هجن التحدي ترسم الملامح، ترسم الطريق، تفرش الطريق هنا نحو السيف، نحو السيف الغالي، سيف درهام التحدي. نوضة في المركز الثاني. ها هي نوضة تقطع المسافة كالسيف في شوط السيف، تقود السباق بالثقة المعتادة والسيطرة اللازمة، متعطشة إلى لقبها الرابع بحماسة مستأنفة وطموح لا يزال مشتعلا رغم ما تحققه فخر، رغم تقدم فخر، إلا أن نوضة تتقدم الآن. الله الله، نوضة يا نوضة، السيف الرابع، السيف الرابع. هل سيكون لنوضة أم أن فخر سوف تكون في موقع الفخر، سوف تكون في موقع الصدارة؟ هنا تستعيد نوضة مكانتها التي كانت عليها الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، يتقدم مع نوضة في المركز الأول، فخر في المركز الثاني. هجن التحدي يا سلام بقيادة حمد بن محمد بن عقيل المري، وهناك البروفيسور يقود نوضة محمود بن محمد بن سالم الوهيبي. أرى الدوحة أم السيوف تقترب في المركز الثالث. الله الله، يا هو شوط الكيلو متر الأخير. هنا اشتدت المنافسة، اشتدت المعركة ما بين نوضة وما بين فخر. الدوحة أم السيوف تقترب من المركز الثالث، وهي في المركز الثالث تبحث عن الصدارة، ولكن الصدارة باسم نوضة، باسم المسند، باسم البروفيسور. فخر في المركز الثاني، لم تصدر عليها الأوامر، لم تتحرك فخر. سوف يكون هادي بن خليل بن منصور الشهواني فخورا، بن عقيل سيكون فخورا أيضا إن قربت له السيف. الله الله، نوضة فخر، فخر ونوضة. نوضة
إلى السيف الرابع. فخر مع هجن التحدي، ولكن نوضة أين التاريخ؟ أين التاريخ؟ اقدم إلينا أيها التاريخ واكتب في صفحاتك مدادا اسم نوضة، اسم نوضة، اسم نوضة، اسم نوضة. السيف لنوضة. التاريخ يرحب بنوضة، ويأتي الخبر باعتزال نوضة. باي باي نوضة، مع السلامة يا نوضة. السيف لنوضة، السيف للمسند. تهانينا والناموس لناصر بن عبد الله المسند والبروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي. المركز الثاني جاءت فخر لهجن التحدي. المركز الثالث الدوحة للوالد محمد بن طالب بن عقيل. المركز الرابع جاءت خود لناصر بن عبد الله المسند. وجاءت الغزيل في المركز الخامس لعبد المحسن بن راشد بن محمد بن محسن بن ديلة. مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأعزاء، هكذا في يوم الاعتزاز، في يوم الفخر، في يوم الثقة بالنفس، كانت واثقة النوضة من انتزاعها للسيف الرابع. حدث تاريخي يتسجل هنا في ميدان الشحانية، حدث يسجل للمرة الأولى على الإطلاق بأن تأتي مطية واحدة وتنتزع السيوف الأربعة في ميدان الشحانية. حدث لم يسجل من قبل على الإطلاق. التوقيت الأفضل أيضا في هذا المساء 12 دقيقة 11 ثانية 3 أجزاء من الثانية. تهانينا لمالك نوضة الأنيق ناصر بن عبد الله المسند، والتهنئة للمضمر البروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي. فخر جاءت في المركز الثاني، وبكل تأكيد بأن ملاك هجن التحدي فخورين جدا بما قدمته فخر من منافسة طيبة في هذا المساء. 12 دقيقة 12 ثانية 7 أجزاء من الثانية. تهانينا لهجن التحدي وللمضمر حمد بن محمد بن عقيل. مشاهدينا الكرام، نصل الآن إلى تتويج سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة الثاني رئيس اللجنة الأولمبية القطرية، يحفظه الله، للمساهمين في دعم مهرجان بطولة كأس آسيا. هنا سعادة الشيخ علي بن حمد بن خالد الأحمد الثاني عن شركة حمد بن خالد القابضة، والتي قدمت 30 سيارة. هنا شقيقه سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الأحمد الثاني الذي ساهم بتقديمه ل20 سيارة دعما منه، وهو صاحب المبادرة لإقامة مهرجان بطولة كأس آسيا. هنا الشبل جابر بن سالم بن فاران المري نيابة عن والده الكريم سالم بن فاران المري، والذي قدم 10 سيارات لمهرجان بطولة كأس آسيا، والتي جاءت احتفالا واحتفاء بتتويج منتخبنا الوطني بهذه البطولة القارية. هنا نيابة عن الوالد غانم بن منصور آل سيف الخيارين يستلم هذا التكريم أحد أنجالهم الكرام، فشكرا على ما قدموا من دعم لهذه البطولة. هنا سيف بن محمد بن زايد الخيارين نيابة عن والده الكريم سعادة محمد بن زايد الخيارين، والذي قدم أيضا 10 سيارات، وغانم بن منصور الخيارين أيضا ساهم ب10 سيارات أيضا. التكريم الآن للسيد صالح بن حمد القمرة، والذي قدم أيضا 10 سيارات. وهنا نجله عبد العزيز بن صالح بن حمد القمرة في لحظات تكريمهم من سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة الثاني رئيس اللجنة الأولمبية القطرية. يتقدم الآن السيد مسند بن سعيد الجربوعي، والذي ساهم بتقديمه ل5 سيارات لمهرجان بطولة كأس آسيا. شكرا إذن
لكل المساهمين على دعمهم لهذه البطولة، وهنا السيد جابر بن بخيت بن ثويني الجربوعي المري، والذي ساهم بتقديمه ل5 سيارات أيضا في هذا الحدث الذي نظم بتاريخ 22 وحتى 24 من هذا الشهر. لقطة جماعية للسادة المساهمين مع سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني، والذي قدم لهم الشكر والعرفان على مساهمتهم في دعم هذه البطولة التي جاءت احتفالا واحتفاء بتتويج منتخبنا الوطني لكرة القدم ببطولة كأس الأمم الآسيوية لكرة القدم، حيث كانت الفرحة القطرية خليجية أيضا وعربية عامة. إنجازات تتوالى في بلد الإنجازات. هنا السيد سالم بن عنزان بن خاتم النعيمي وشقيقه سعد بن عنزان النعيمي يستلمون الخنجر الفضي لمعزم الذي استحق التتويج بشوط الخنجر بعد نتائج الفحص، حيث توج معزم بالخنجر الفضي في سن الجذاع القعدان. تهانينا والناموس لمالك معزم ومالك الشعار البرشلوني سالم بن عنزان بن خاتم النعيمي. التتويج الآن للفائزين بأشواط الرموز، وهنا التكريم للملاك والمضمرين الفائزين بأكبر رموز في الأشواط المفتوحة والعامة. في الأشواط المفتوحة كان الشبل جابر بن سالم بن فاران المري هو المضمر المتألق من نال أكبر عدد من الرموز. تهانينا للشبل سالم بن جابر بن فاران، بينما الأنيق ناصر بن عبد الله المسند هو المالك الفائز بجائزة أفضل مالك وأفضل عزبة في الموسم. تهانينا لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند من توج بالرموز ومنها السيوف أيضا التي كانت الأربعة مع نوفا في هذا الموسم. إذن تكريم للأنيق ناصر بن عبد الله المسند، تكريم خاص وتكريم كذلك خاص للمضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، وهو المضمر الذي فاز بأكبر عدد من الرموز على مستوى هجن أصحاب السمو الشيوخ. التتويج الآن للفائزين بالرموز في درهام التحدي، حيث يستلم منصور بن عبد الله الكعبي مالك مسيكة التي قدمت العرض الاستثنائي وكانت القوة الضاربة في هذا الشوط الذي كان فيه التحدي على الشلفة الفضية في تحدي الثنايا البكار. تهانينا أيضا لمالكي مسيكة سعيد بن محمد بن علي بن فضل الكعبي، والتهنئة لمنصور بن عبد الله الكعبي على هذا التألق الذي تسجل مع مسيكة في شوط الثنايا البكار. ألف مبروك. فرحة إذن عارمة لملاك مسيكة الذين استحقوا هذا التتويج بعد الأداء القوي الذي جاء مع مسيكة. هنا يتقدم منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين وإخوانه وأبناء عمومته الكرام لاستلام الخنجر الفضي الذي جاء مع دخان للسيد عبد الله بن زايد بن منصور بن غانم آل سيف الخيارين سلام العوين السلام. التتويج الآن لناصر بن عبد الله المسند يعود من جديد لاستلام الخنجر الفضي في شوط الزمول، حيث قدم مشعاب الأداء الكبير برفقة المضمر البروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي الذي يظهر هنا إلى جانب ناصر بن عبد الله المسند. وتأتي الآن اللحظة التاريخية
باستلام ناصر المسند للسيف الرابع في هذا الموسم، سيف نوضة التاريخية. ألف ألف مبروك إذن لناصر بن عبد الله المسند على تقديمه لنوضة، وشكرا جزيلا للمضمر البروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي الذي حافظ على مستواها بعد أن حضرت في مهرجان المؤسس ثم في سيف مهرجان سيدي الأمير الوالد، وكررت الإنجاز أيضا في مهرجان سيدي سمو الأمير يحفظه الله ويرعاه. وكان هنا مسك الختام مع سيف درهام التحدي، والبروفيسور يرفع السيف عاليا ومثل ما جاءنا بالخبر. وهذه نوضة الآن البطلة في مسيرة خلف التتويج، حيث تمر أمام أصحاب السمو والسعادة الشيوخ وأمام الجماهير الغفيرة التي احتشدت لمتابعة هذا التتويج. إذن يغادر سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني رئيس اللجنة الأولمبية القطرية بعد أن توج الفائزين بالرموز وكرم الداعمين لمهرجان بطولة كأس آسيا. هذه نوضة أم السيوف، حيث جاءنا الخبر باعتزالها ميادين السباقات بعد حصولها على 4 سيوف كان آخرها سيف درهام التحدي، فكانت متحدية للجميع، متحدية في ميدان التحدي حيث انتزعت السيوف ال4. شكرا للأنيق، شكرا للبروفيسور، شكرا للجميع على هذه المتعة التي عشناها مع هذه الأشواط الرئيسية. شكرا إذا مشاهدينا الكرام للجنة المنظمة لسباقات الهجن على عملهم الدؤوب المستمر من بداية هذا الموسم في شهر سبتمبر وحتى هذا اليوم. شكرا للأخوة العاملين أيضا في المؤسسات الإعلامية الذين نقلوا لنا الصورة كما يجب في أبهى حلة. شكرا أيضا للزملاء المعلقين ومقدمي البرامج في قناة الريان وفي قناة الدوري والكأس وفي تلفزيون قطر. شكرا لوزارة الداخلية ممثلة في إدارة أمن الجنوب. شكرا لمؤسسة حمد الطبية. شكرا لكل المساهمين على دعمهم المتواصل لإنجاح هذه الأحداث التي تنظم على أرضية ميدان الشحانية. إلى هنا نكون قد وصلنا إلى خط النهاية في هذا الموسم، موسم 2018-2019، على أمل أن نلتقي بكم إن شاء الله في قادم المواعيد وفي موسم 2019-2020. إلى ذلك الحين تقبلوا منا أجمل وأطيب تحية. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جاتك الليل
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا ومستمعينا الكرام. إذا بهذا الحضور الكريم لسعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني رئيس اللجنة الأولمبية القطرية في أرضية الميدان تم انطلاق ختام مهرجان درهام التحدي في هذه النسخة، وفي ختام هذا التحدي والإثارة في ميدان الشحانية. فشكرا للجميع، شكرا لهذا الحضور الكريم وهذا الدعم المستمر لملاك هذه الرياضة، رياضة الآباء والأجداد. أحييكم مشاهدينا ومستمعينا الكرام، كما يسرني أيضا أرحب بضيوفي مرة أخرى. مبارك بن ترحيب، سهيل الحبسي، وكذلك صالح الدعبة. حياكم الله. الله يحييك يا أبو ثامر. إذن عنوان هذا المساء: نوضة صاحبة التاريخ 4 سيوف في رصيدها، استطاعت أن تقتنص أيضا السيف الرابع في درهام التحدي، بوجود أسماء لها العديد من إنجازاتها، ولكن البكرة هذه أو الحائل هذه عفوا صعبة، استطاعت أن تقتنص السيف الرابع. التهاني والناموس الناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. نقول لك يا أبو عبد الله الناموس، فعلا نوضة كانت رقم صعب في هذا الموسم، سواء كان في مهرجان المؤسس، في مهرجان سيدي سمو الأمير الوالد، في مهرجان سيدي سمو الأمير، وكذلك في درهام التحدي. فتهانينا والناموس لشعار المسند ولمحبي هذا الشعار، وكذلك إلى جمهور نوضة اللي تم أيضا إعلان اعتزالها بهذا التاريخ الحافل بالسيوف. فتهانينا والناموس لشعار الأنيق يا مبارك بن ترحيب، كانت على الموعد مع مرشحيها. فعلا الحائل هذه صعبة. هني الناموس ناصر بن عبد الله المسند على انتزاع نوضة السيف الرابع في هذا الموسم واحتكارها للسيوف. ونوضة هي من نوضة هذه أقوى ناقة في الجزيرة العربية على مستوى أشواط الشعب. ونوضة صنفت نفسها الحين من أشواط السيوف، مو من أشواط السيوف، صاحبة السيوف، 4 سيوف موسم واحد، إنجاز لم يسبق له أي مثيل. نوضة شفنا اعتزالها اليوم وعلى سيف، وخذت 4 سيوف ورا بعض وانعزلت ولا ذاقت طعم الهزيمة في هذا الموسم في أشواط السيوف. هنيه الناموس، كذلك هني الناموس إلى مالك مسيكة ومالك دخان، وكذلك مالك مشعاب. نعم. الحقيقة أنها يعني الحائل هذه استثنائية سهيل الحبسي. نعم. 4 سيوف متتالية من مهرجان لمهرجان، قد يكون الفيصل بين هذه المهرجانات 20 يوم، أسبوعين، شهر بالكثير، ولكن أيضا في المهرجان الختامي في مهرجان سيدي سمو الأمير الله يحفظه المدة أيضا أقصر الحقيقة من المدد الماضية، وكانت رقم صعب في مسار هذا الشوط، عرض متميز، مخزون واحتياطي عالي، استثنائية الحائل هذه. فعلا أبو ثامر، نحن نتقدم بالتهنئة لناصر بن عبد الله المسند الأنيق بهذا الإنجاز التاريخي اللي بنوضة. إذا كان للموسم عنوان، فعنوان هذا الموسم 2018-2019 تستحق نوضة أم السيوف اللي تصنع التاريخ. أكيد، لأول مرة أسدل الستار تاخذ 4 سيوف على هذا الموسم بحدث تاريخي، فهذا الحدث يعتبر حدث تاريخي في عالم سباقات الهجن. صحيح. فتاريخ نوضة يجعل لها بصمة في عالم سباقات الهجن. فهذه الناقة أتى أمر اعتزالها بأمر مشرف وفي وقت مشرف بانتزاعها للسيف الرابع درهم التحدي، الذي لم يسبق أن تكون ناقة شعبي تحصل على ال4 سيوف في وقت في موسم واحد. فهذا الشيء يعتبر حدث تاريخي. نبارك لناصر المسند ونبارك للبروفيسور محمود الوهيبي. الحقيقة أيضا ما ننسى محمود، نقول بيض الله وجهك يا محمود، حافظت على مستواها، مستوى نوضة، إلى أن استطاعت أن تقتنص السيف الرابع. أيضا قرار اعتزالها قرار شجاع الحقيقة، الحائل عندها، ولكن بهذا الإنجاز التاريخي 4 سيوف أتوقع أن حان فعلا وقت إصدار القرار باعتزال نوضة، وهذا الحقيقة ما أقدم عليه ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. نحييه على هذا القرار، وكذلك نهنيه الناموس صالح الدعبة. أولا تقدم التهنئة والناموس لأبو عبد الله، يستاهل، والإنجاز اللي شفناه الليلة يا أبو ثامر ما جاء من فراغ، جاء من دعم مشترى ودعم سنوات ينافس على الرموز، لين قدر أنه يسيطر على الرموز الأربعة الموسم هذا. وكذلك النومس محمد مضمر نوضة اللي قدر أنه يحافظ على مستوى الناقة في 4 مهرجانات، ما بينها وبين المهرجان الثاني له تقريبا شهر أو أقل من شهر يعني، وهذا يحسب له جدا. وكذلك شفنا التشويق والحضور الليلة من الأشواط ال4.
احنا ايضا ما ننسى فخر لهجنة التحدي الحقيقة عمانية الحائل هذه أدت أداء متميز واحتلت المركز الثاني في شوط فيه المهجنات، شوط مفتوح، شوط كل الأسماء القوية حضرت فيه. كذلك الدوحة اللي حافظت على مستواها في كل الأشواط، تأتي في مراكز الثلاث الأولى، في المراكز المتقدمة. يمكن في مهرجان سيدي سمو الأمير الوالد الله يحفظه احتلت المركز الخامس، ولكن شاهدناها في مهرجان سيدي سمو الأمير تحتل المركز الثالث، وها هي اليوم أيضا تكرر نفس الإنجاز وتحتل المركز الثالث. فتهانينا الحقيقة لبن عقيل على هذا الأداء والتميز لهجنة في مسار هذا الشوط. بالنسبة للفخر سجلت اسمها من ذهب، حصولها على شلف العمانيات، حضورها في وصيفة السيف المركز الثاني بين نوضة وبين الدوحة. هذه إن شاء الله راح نشوفها في أشواط السيوف المواسم الجاية بإذن الله. وقرار عزل نوضة قرار شجاع ويشكر عليه، ومع عقب 4 سيوف أتوقع أنها ما عقب هذا التاريخ ما عقب هذا التاريخ تاريخ، وخصوصا أنها 4 سيوف متتالية لأول مرة يسجل ناقة صغير بعد حائل السنة، حائل تاخذ 4 سيوف متتالية في موسم واحد. فكان القرار الحقيقة باعتزالها قرار شجاع. ونقول لك الناموس يا ابو عبد الله، وفالك ان شاء الله باذن الله لأطيب من نوضة في الايام المقبله باذن الله. شوط الثنايا الحقيقه مسيكه الكعبي قدمت عرض ايضا مميز واستطاعت ان تظفر بالشلفه الفضيه. نهني سعيد بن محمد بن علي بن فضل الكعبي. نقول لك الناموس ايضا مسيكه انتاج، وأتت في هذه الأشواط اللي فيها العمانيات وفيها أيضا المهجنات، وقدمت عرض مميز واستطاعت أن تظفر بناموس هذا الشوط. حتى بعد قال لي مبارك شوف الإنتاج وشوف أداء الإنتاج في أرضية الميدان. فتهانينا لمالك مسيكة. الشوط الثاني للثنايا إدخان شعار صايد الرموز، عبد الله بن زايد بن منصور بن سيف الخيارين. أيضا أداء متميز لإدخان في هذا الشوط، ونقول لك الناموس يا أبو زايد على هذا العرض. ودخان هو صاحب المؤسس، نعم صاحب الرمز في المؤسس، فنقول له الناموس. كذلك شعار المسند يأتي في شوط الزمول مع مشعاب اللي احتل الثالث في الختامي. كان المركز الثالث. نعم أتى لينتزع الخنجر الفضي في هذا الختام درهام التحدي. والحقيقة أن اللي ياخذ رمز في درهام التحدي الرمز هذا استثنائي، لأن كل الأسماء المشاركة كلها أسماء لها ماضي ولها تاريخ، أتت وأتوا فانتزعوا الرموز. نقول فالهم الناموس كلهم، وبيض الله وجهكم على هذه المشاركة في مهرجان التحدي. احنا الحقيقة أيضا وصلنا معكم مشاهدينا ومستمعينا الكرام إلى ختام تغطيتنا لهذا المساء. المخرج عبد الله، منتجنا عبد الله، قل اللي تبي تقوله لي. طيب نستعرض النتائج. عبد الله يقول احنا ما استعرضنا النتائج، خلونا نستعرض النتائج معكم مشاهدينا ومستمعينا الكرام. إذا تهانينا والناموس للجميع. الحقيقة الناموس لكل اللي شاركوا في مسار هذه الأشواط لما لهم من إنجاز في الأيام الماضية. ومنتجنا يقول ترى نوضة أيضا حققت أفضل توقيت على مستوى 8 كيلو في ال4 أشواط، سواء كان شوط الثنايا أو أيضا شوط الحيل. بنقول الناموس الناصر بن عبد الله المسند على هذا الإنجاز. مثل ما ذكرت مشاهدينا ومستمعينا الكرام، وصلنا لختام هذه التغطية، ولا يسعني في الختام إلا أن أشكر الحقيقة أخواني المحللين